شيماء الاولى شنو سميتها؟ ما تسمع الصوت. شيماء كونفيرمي لي واش كاين الصوت، سواء الا ما عندكش ميكرو غير في ديسكسيون. واقيلا ما كتسمعناش. وافقكم. كاين الصوت شيماء؟ دونك تبعت ميساج الا كان كيوصلك الصوت. اوكي، ما كاين حتى شي انتراكسيون. اوكي نبداو. دونك اللي ما فهمش شي حاجه يوقفني. دونك انا غادي نحاول نافونسي. دونك كاين دو زوتر. هادي لي باخر. ما عرفتش واش نطق السميه هي هذيك. شنو السميه؟ بار فاطمة الزهراء. فاطمه الزهراء. اوكي. آه. دونك داكور. دونك هاد جوج اللي زادوا واش عندكم الصوت؟ نبداو. آية وفاطمة الزهراء الثانية. كونفيرمي لي سوا في ميساج سوا في اوديو واش كاين الصوت. ما كانش كيسمعوني، خليهم ميساج. بروف كاين داكور. الصوت عندي أنا. اوكي سي بون. داكور. اوكي دونك فهاد لو كور هذا دونك غتكون لا بارتي الاولى اللي هي لاتوميستيك. بعدا كلشي غادي يبدا بلاتوميستيك. نبداو. مسيو حنا بدينا بالترموشيمي ولكن قربنا نساليو. داكور، حيت صوت الترموشيمي فيه غير شابيتر واحد غالبا ما كيخليوه هو التالي. اف اس تي. اف اس تي. اوكي. الاخرين الدراري الاخرين كلشي بدا بلاتوميستيك ستركتور. اوكي دونك انا نحط لكم البروغرام اللي غادي نخدموا عليه حنايا. دونك في الشابيتر واحد غادي نشوفوا لي كاركتيرستيك دو لاتوم. دونك نشوفوا كاركتيرستيك دو لاتوم ولا لي كونستيتيون دو لا ماتيير كل واحد شنو كيسميها. الشابيتر 2 غادي نشوفوا لي موديل كلاسيك. دونك نشوفوا لو موديل ديال روترفورد. دونك لي موديل كلاسيك ديال لاتوم اللي كيدخل كيخرج. اوكي لي موديل كلاسيك دو لاتوم. شابيتر 3 غادي يكون لا ستركتور الكترونيك. دونك غادي نشوفوا لي زيليكترون. دونك هنايا في هذا الشابيتر هذا غادي نشوفوا لو موديل او النظريه ولا المعيار موديل دو روترفورد. ما غاديش ندخلوا فيه بزاف. روترفورد ولو موديل ديال البور اللي كيهمني انا. اوكي. كما قلت لكم اللي بغى يوقفني بامكانه ياكتيفي الميكرو بويسك هذا الجروب ما فيش بزاف ديال الطلبه. دونك بامكانكم توقفوني ونديسكوتيو ما كاين حتى شي مشكل. دونك لا ستركتور غنشوفوا لا ستركتور الكترونيك. لا ستركتور الكترونيك. شوفوا كيفاش كنكتب لا ستركتور الكترونيك ديال واحد لاطوم.
يعني كيفاش كيتوزعوا لي زيليكترون في وسط واحد لاطوم فيها 200 الكترون، كيفاش كيتوزعوا هذوك 200 الكترون على لاطوم بلا ما شي ما يدخل في شي. اوكي دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال هذا الشابيتر هذا. وبيان سور الشابيتر 4 غادي يكون لا كلاسيفيكاسيون بيريوديك او لا طابلو ديال منديليف. اوكي دونك كلاسيفيكاسيون بيريوديك الجدول الدوري دي زاتوم ديال العناصر. اوكي دونك هذه لا بارتي الاولى اللي هي ستركتور de la matière. Ok donc هذه هي structure de la matière. Après كاين اللي كيجمع les autres chapitres donc كاين واحد البارتي الثانيه اللي غادي تكون لا ليزون شيميك. ما عرفتش واش كلشي عنده لا ليزون شيميك ولا ماشي كلش. دونك من بعد ما غادي ندرسوا اتوم وحده، من بعد غادي نشوفوا كيفاش دوز اتوم كيتلاصقوا. اوكي دونك كيفاش كتكون لا ليزون شيميك. والشابتر التالي غادي نشوفوا les molécules polyatomiques. Donc les molécules اللي فيها بزاف ديال لي زاتوم polyatomiques. سي بون دونك هذه داخله نورمالمون في ما يسمى ليزون شيميك. داكور كلشي متفق على هذا البروغرام؟ كاين اللي عنده شي حاجه مختلفه؟ آية ما كيتسمع الصوت، حاولي تاكتيفي. اوكي باش كتسمعني دابا؟ وي كنسمعك. وي باش حنا غنبداو بالليزون شيميك هي الاولى في لينسات مراكش. وشنو عندكم موراها؟ ما عرفتش موراها غتكون لا ستركتور يمكن موراها، حيت نورمالمون كنبداو بالستركتور حتى نشوفوا لاطوم عاد كندوزو للليزون، حيت ما يمكنش تقرا الليزون بلا ما تقرا لاتوميستيك. حيت زعما هذا هو البروغرام هكا ما عرفتش. حيت نو عندي البوليكوب دابا تاع لا ليزون هي الاولى. تصيفط لي صوري لي الاخر، حيت ضروري غدير لكم لي رابيل. سوا نتوما جو بونس ما غاديش تدخلوا في هاد لي موديل، غادي تهضروا غير على لا لاطوم. درناهم وي درتو الموديل دبور من على لي موديل. اوكي ايوا صافي. دونك هادشي اللي غادي ندير. دونك هادشي راه كاين هنايا في لابارتي الاولى. صافي سي بون اوكي. كيمان وي استاذ. وي عندك شي تدخل؟ لا استاذ كنسمع في صح. حيت الميكرو اكتيفي. داكور اتون سي بون يلا. دونك لاتوميستيك الموديل نقدو نقولوا ساهل ونقدو نقولوا صعيب. اوكي على الصعيب حيت فيه واحد لابارتي سميتها لابارتي ديال الكوانتيك. نورمال فوقاش كتعمقوا فيها الا قريتي لا ميكانيك كوانتيك. دونك اغلبيه هنايا ما غاديش يعني ما غاديش يكمل في الدومين ديال الكوانتيك. اولا عندكم في الاس 3 اس 4 الناس ديال الميب والميب سي عندكم واحد موديول سميتو لا ميكانيك كوانتيك. دونك كاينه واحد لابارتي وحده اللي خصها شويه ديال التركيز. علاش؟ حيت فيها فريمون افكار اللي شي شويه تجينا غريبه. من فاش نوصلوا غادي نقول لكم علاش غريبه. سي بون دونك كنبدا نورمالمون كيفاش كيبدا لو كور ديال لاتوميستيك. خصني نديفيني شنو هي لاتوم اكسيتيرا نورمالمون هادشي كاملين كتعرفوه. دونك غنحط لكم غير لا ستركتور ديال لاتوم و بيان سور دي زيليكترون اللي كيدوروا عليها. اوكي دونك انا ما عنديش مع الرسم. اللي خصكم كتعرفوا هي شويه الديمونسيون ديال لاتوم. هي لوغ ديال ان نونشترونغ. اوكي اللي هي 10 اس ناقص 10 متر. سي بون دونك اللي كنعرف هنايا بان لاطوم كما كنعرفوا متكونه. دونك غادي نحاول نزرب، ولا لقيتوني الا شفتوني كنزرب بزاف ولا شي حاجه ما خصها ليكسبليكاسيون وقفوني. اوكي دونك نتوما راه بخمسه بكم ما كاين حتى شي مشكل. استاذ عافاك سميت هاد الوحده هادي؟ هادي لاطوم اونشترونغ. اونشترونغ هي 10 اس ناقص 10 متر، هي اللي كنستعمل باش نحدد لي ديمونسيون ديال لاطوم. الرمز ديالها بي ولا من فوقها واحد شابو. واحد الزيرو. واحد الزيرو. ميرسي. ماشي مشكل. سي بون دونك لاطوم قلنا كتكون. دونك كنحط هنايا لي بارتيكول.
نحطوا السامبول ديالهم حيت غنبقى نحتاجوها السامبول ونحطوا لا ماس. بيان سور هادشي بلا ما تحفظوه غير خص تكون عارف شي حويجات فيهم لا شارج الكتريك. اوكي دونك شنو كنعرف لاطوم كتكون من بروتونات دونك دي بروتون. هاد لي بروتون السامبول ديالهم كيكونوا هما بي بلس. علاش؟ حيت لا شارج ديالهم اللي بوزيتيف. لا ماس ديالهم هي 1.67 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. بيان سور لي كيلوغرام هنا ماشي وحده اللي هي ادابتي. من بعد غادي نديفيني واحد الوحده اللي غادي تكون ادابتي لي زاتوم حيت ما نبقاش ديما نبقى نقول 10 أس ناقص 27. اوكي بالنسبه لا شارج اللي هي 1 او دونك كنرمزوا لها بلس 1 او اولا 1.6 10 أس ناقص 19 كولوم. العنصر الثاني اللي كتكون منه لاطوم اللي هما شنو هو؟ دونك باش نتوما تانتيراجيو معايا شي شويه. نبداو بالنوترون. علاش سميتو نوترون؟ حيت نوتر. اوكي دونك ان كنرمز له بان 0 عنده تقريبا نفس لا ماس مع البروتونات دونك 1.67 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. والوحده ديالو ولا شارج ديالو شحال؟ زيرو، ما عندوش شارج. واللي كيهمني انا في لاطوميستيك هو الالكترون. دونك الكترون من بعد نخلي لكم هذا دونك الا بغيتو غير تتبعوا معايا بلا ما تكتبوا. دونك بالنسبه للالكترون قلنا او موان لا ماس ديالو صغر شويه من هاد لا ماس ديال هادو هي 9.1 10 أس ناقص 34 كيلوغرام. وبيان سور لا شارج ديالو هي ناقص او اللي هي ناقص 1.6 10 أس ناقص 19 كولوم. اوكي دونك كما قلت لكم الملاحظه اللي كنلاحظ هنا حيت غادي نستعملها في لي زيكواسيون من بعد بان لا ماس ديال لي نوترون تقريبا كتساوي لا ماس ديال البروتون. ولا ماس ديال البروتون كما قلت لكم كتساوي لا ماس ديال النوترون كتساوي 1900 ولا 1800 دونك 1833 مره لا ماس ديال الالكترون. يعني لا ماس ديال الالكترون مالها بارابور البروتون نوترون شي حاجه اللي هي صغيره بزاف. اوكي دونك هاد العلاقه بامكانك تكتبها بحال هكا باش تكون باينه. دونك الا ديتي لا ماس ديال البروتون قسمتيها على لا ماس ديال الالكترون تلقى 1833. اوكي دونك لا ماس ديال الالكترون نيغليجابل دوفون لا ماس ديال البروتون. سي بون. داكور l'unité اللي غادي نبقاو نستعملوه في الشيمي اللي هي لا مول. اوكي دونك كنهضر على المول. دونك المول هي الوحده اللي بقى نستعمل هنايا. بلاتي ناكتيفي لكم غير اللايزر باش تبقى تتبعوا معايا في لا سوري. اوكي اوكي داكور. اوكي دونك شنو هي المول؟ هي تو سامبلومون لو نومبر ديال الكربون. دونك هذا التعريف ديالو. دونك هذه شي بعض المرات اللي مشيت تدوز شي كونكور واخا كتكون ساهله كاين اللي كيتنساها. شنو هي التعريف ديال المول؟ هو لو نومبر ديال لاطوم لو نومبر داتوم ديال الكربون 12 دو كربون 12 كونتوني اللي كاينه هو عدد الذرات ديال الكربون 12 اللي كاينه كونتوني دون نحيد لكم هذا دون 12 غرام دو كربون 12. اوكي يعني الا جديتي الكربون 12 كنرمزوا له دونك كربون 12 دونك الا جديتي هذا الكربون 12 شديتي منه 12 غرام 12 غرام دونك 12 غرام ديال الكربون 12 وزنتيه لقيتي فيه 12 غرام. اوكي دونك العدد الذرات ديال هذا الكربون 12 عدد الذرات اللي كاينه في 12 غرام غيكون بزاف بيان سور غيكون بزاف ديال العدد. دونك من هنا غادي نديفيني المول. اوكي الا سولتك شحال عندك هنا من عدد شحال عندك من ذره ديال الكربون شكون اللي جاوبني على السؤال في 12 غرام؟ دونك اون فيت هو هذاك لو نومبر ديال افوكادرو هو 622 10 أس 23 اتوم. اوكي دونك هذا هو المول. المول اون فيت هو 10 أس 23 ذره
حيت هي لا بري براتيك. دونك غادي نبقى نلاحظوا بان نخدم بالمول احسن من نخدم بشي يونيتي واحده اخرى. مفهومه هاد اليونيتي د المول؟ دونك الا جديتي 12 غرام ديال الكربون 12 وحسبتي شحال عندك من اتوم، غتلقى فيها لو نومبر ديال افوكادرو، يعني 10 أس 23 اتوم ديال الكربون، وهذا غادي نسميه هو المول. دونك هذه يونيتي ديال القياس، وحده ديال القياس. اوكي، دونك نحاول نكتبها لكم هنايا. اون مول d'atome correspond à 6.022 10 أس 23. دونك اللون افوكادرو خصني نحفظو اتوم، اولا تقدروا هنايا 6.23 10 أس 23 باش تعقلوا عليها. اوكي، دونك فاش كنقول عاوتاني اون مول ديال الالكترون شنو كنقصد بها؟ فاش كتسمع اون مول ديال الالكترون مثلا كنقصد بها تو سامبلومون كوريسبون ا 6.23 10 أس 23 الكترون. سي بون؟ مفهومه الوحده ديال المول؟ وي. داكور، ندوز دابا لا ماس ديال لي زاتوم. اوكي، نشوفوا لا ماس. دي زاتوم ونديفيني واحد جوج ديال الاعداد مهمين. اوكي، دونك الا بغيت نعرف لا ماس ديال واحد لاطوم شنو غادي تكون؟ شكون اللي عطاني لا فورمول؟ كنعرف بان لاطوم شنو هي لاطوم؟ مناش مكونه؟ يا دي زيليكترون قلنا، بروتون ودي نوترون. دونك لا ماس ديال لاطوم مناش الا بغيت نديكومبوزيها غتكون فيها العدد ديال البروتونات فوا لا ماس ديال لي بروتون. متفقين؟ دونك يكون فيها زد بروتون اون فيت غنسميه زد، زائد شحال فيه من نوترون؟ كيكون فيها ان نوترون، دونك غندير ان فوا لا ماس ديال تو لي نوترون اللي عندي. شنو باقي؟ شنو خصني نزيد؟ باقي لي زيليكترون ما حسبتهم، دونك خصني ندير زد حيت لو نومبر ديال الالكترون حتى هو كيكون زد بالنسبه فوقاش كتكون لو نومبر ديال الالكترون ايتيكال زد. شكون اللي يمكن يفكرني؟ فاش استاذ تيكون داك التعادل الكهربائي واقيلا. دونك فاش كنهضر على لاطوم ما كنهضرش على لي زيون. دونك اون فوا كنهضر على لي زيون زد كتفاري، لو زد ما كيبقاش يريبريزونتي لو نومبر ديال لي زيليكترون. اوكي، دونك دابا كنهضر على لاطوم. فاش كنقول اتوم كنقصد راه اوتوماتيكمون كندير بالي بان الي نوتر الكتريكمون، يعني عدد البروتونات كيساوي عدد الالكترونات. باش تكون نوتر الكتريكمون خصها تكون هاد لا كونديسيون. اوكي، دونك فاش ندوز لي زيون، فاش نبغي نحسب لا ماس ديال واحد الليون راه خصني نرد البال لا ماس زد ماشي هو لو نومبر ديال الالكترون، زد هو توجور لو نومبر ديال البروتون، لاني ماشي هو توجور لو نومبر ديال الالكترون. مفهوم هاد لا غومارك؟ ونزيد هنا كما قلت لكم زد فوا لا ماس ديال لي زيليكترون. سي بون؟ دونك بويس قلنا قبيلات بان لا ماس ديال لي بروتون هي لا ماس ديال لي نيوترون، وقلنا بان لا ماس ديال الالكترون مالها الا تري نيغليجابل دوفون لا ماس دي بروتون. دونك بامكاني نستعمل هاد لابروكسيماسيون هادي. شنو غتجيني لا ماس ديال لاطوم؟ دونك هاد لو تيرم هذا قلنا الي نيغليجابل، غتبقى لي زد ام بي زائد ان ام ان، وقلنا لا ماس ديال البروتون هي لا ماس ديال النيوترون. دونك يمكن لي نعمل بها ونسمي هنايا ام بي تقريبا نديرو هنا. داكور، اذا هاد زد بلس ان غادي نديفينيه، غادي نسميه هو ا، وهنايا لا ماس ديال لي زاتوم، لا ماس ديال لاطوم. اوكي، افيك ا اللي هو زد بلس ان. شنو كنسميو هاد ا؟ هو يلا شكون اللي بدا لاطوم يسيك؟ هو لو نومبر عدد الكتله، لو نومبر دو ماس. علاش سميتو لو نومبر دو ماس؟ اول حاجه راه نومبر حيت عدد، حيت زد زائد ان راه عدد صحيح طبيعي. وعلاش سميتو دو ماس؟ حيت il intervient في لا فورمول ديال لا ماس، حيت ام اتوم عندها علاقه بلا، حيت هو بحال اللي قلتي هو لا كونستانت بروبورسيوناليتي ديال لا ماس ديال لاطوم. سي بون، دونك عليه سميناه لو نومبر دو ماس. واش هادشي ساهل عارفينه ولا مكسيري ولا ما فهمتش؟ باش نعرف الريتم، واش نبقى غادي بهذا الريتم هكا ولا باش تقدر تعاود هاد لابارتي. اوكي. دونك بالنسبه بغيت نعرف لا ماس ديال واحد لاطوم ياك،
لاطوم شنو قلنا؟ لاطوم مناش كتكون مكونه، دونك كنرمزهم بحال هكا. مثلا فيها بروتونات، فيها نوترونات هما اللي هادو بالاحمر، ودايرين عليها بيان سور واحد لي زيليكترون، بزاف ديال لي زيليكترون. اوكي دونك هنا عندي الكترون باغ اكزومبل. من بعد غادي نشوفوا لي زيليكترون كيفاش كيتبلاصاو على لاطوم. دونك الا بغيت نعرف لاماس ديال هاد لاطوم هادي، شنو خصني؟ اول حاجه خصني نحسب شحال عندي بروتون. انا كنعرف بان كيكون عندي توجور كيكون عندي زد بروتون. اوكي ما نديرش هنا. بالنسبه لي نوترون العدد ديالهم هو ان، كنرمز له بان. وبالنسبه لي زيليكترون قلنا العدد ديالهم الا بغيت نحسبهم العدد ديالهم هو زد. هذه بالنسبه للاطوم نوتر. سي بون. دونك الا بغيتي تعرفي لا ماس ديال هادو شنو خصني ندير؟ خصني نشد ان لو نومبر ديال الالكترون نضربو في لا ماس ديال تو لي نيوترون اللي عندي، عاوتاني نشد لي بروتون زد ونضربو في لا ماس ديال تو لي بروتون، ونشد العدد ديال لي زيليكترون كاملين اللي هو زد ونضربو في لا ماس ديال تو لي الكترون. دونك لا ماس ديال لاطوم غتكون هي هذه زائد هذه زائد هذه. سي بون. وي داكور. دونك هي لا فورمول. قلنا قبيلات بان هاد لا ماس ديال لي بروتون تقريبا كتكون تساوي لا ماس ديال لي نيوترون، وقلنا بان لا ماس ديال لي زيليكترون ضعيفه بزاف بارابور لام بي و ام ان، يعني بامكاني نيغليجيها. دونك هنا اون نيغليجي هاد لو تاع. اوكي يعني بحال الا ما كاينش، صغير بزاف. زدت عليه شي حاجه كبر منه ما غاديش يزيد لك شي حاجه في الكالكول. دونك كتبقى لي زد ام بي زائد ان ام ان. بما ان ام بي هي ام ان، دونك بامكاني نسمي هاد ام ان هادي نسميها ام بي ونعمل بام بي. غتجيني هاد لا فورمول هادي، قلت لكم زد بلس ان غادي نديفينيه واحد العدد ا اللي غادي نسميه كما قلت لكم لو نومبر دو ماس. على سميتو لو نومبر دو ماس؟ حيت il intervient في لا فورمول ديال لا ماس، حيت كاين في هاد لا فورمول هادي ام اتوم كتساوي واحد العدد في ام بي، وهذا العدد غادي نسميه لو نومبر. على سميتو نومبر كما قلت لكم حيت هذا راه سيت ان نومبر، هذا عدد ديال البروتونات، راه عدد ناتوريل. ان حتى هو عدد ناتوريل، جوج الاعداد ناتوريل كيعطيني عدد، دونك سيت ان نومبر. اوكي وي ماشي داكور. غادي نديفيني. دونك هنايا غادي نحتاج واحد لينيتي ادابتي. دونك فاش نبقى نهضر على لاطوم، المول كما شفتوا عدد كبير ديال لي زاتوم 6 في 10 أس 23 اتوم. الا بغيت دابا ندرس انا غير اتوم وحده، دونك خصني نقلب على واحد لينيتي اللي تسهل عليا الحساب. دونك شنو غادي نسميها؟ نسميها لونيتي دو ماس اتوميك. اوكي نسميها لونيتي، ديفينيسيون ديالها سهله، لونيتي دو ماس اتوميك. استاذ او عفاك اسمح لي زيد ولا ماس ديال الالكترون ما كايناش في ديك ريزولتا. وي حيت قلت لكم شنو قلت لكم؟ اون نيغليجي هذا لو تيرم. هذا لو تيرم هذا راه مهمل. علاش مهمل؟ حيت قلت لكم قبيلات بان لا ماس ديال الالكترون ضعيفه بزاف بارابور لا ماس ديال البروتون. الا رجعتي الاخر هنايا، ها انت كتلقى بان لا ماس ديال الالكترون في 10 اس ناقص 34، وهنا عندك 10 اس ناقص 27. يعني باش دوز من ناقص 27 ناقص 34 راه بحال الا قسمتي على يعني 1800 مره. يعني لا ماس ديال البروتون كبيره على لا ماس ديال الالكترون ب 1800 مره. يعني بحال ما كاينش هذاك لا ماس ديال الالكترون. هذا غير ابروكسيماسيون بيان سور ماشي صافي. دونك اما الا كنتي كتخدم في النيكليير هذيك ما ديريش هاد لابروكسيماسيون هذه. اوكي صافي داكور ماشي مشكل. اوكي دونك ندوز دابا كما قلت لكم لونيتي دو ماس اتوميك. دونك شنو هي لونيتي دو ماس اتوميك؟ قبيله الا عقلتوا على لو مول، شنو قلت لكم لو مول مناش ديفينيتو ابارتير دو كوا؟ ابارتير الا شديت 12 غرام ديال الكربون قلنا، الا حسبتي شحال فيها من اتوم، شحال كتلقى مع اتوم، شحال كتلقى من ذره؟ كتلقى عدد افوكادرو 6 23 10 أس 23 اتوم. سي بون. اوكي دونك كنحط نيشان لا ديفينيسيون، ما عندناش ندخلوا في لي ديتاي الا قدينا نوصلوا نديروا شي زمان هذا النهار. دونك ان يوما، دونك لونيتي دو ماس اتوميك اللي غنبقى نستعملها باش نحدد لا ماس ديال لي زاتوم غنسميها يوما، غتكون هي 1 على ان ياك، و ان هو هذاك لو نومبر ديال افوكادرو غرام. الا عوضتي هاد ان هذا بالقيمه ديالها غتجيك هي 1.6023 10 أس 23
غرام، اللي هي تقريبا كتساوي 1.67 10 أس ناقص 24 غرام. اوكي، ولا بغيت نحولها للكيلوغرام تجيني 1.67 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. سي بون. دونك هذه هي يوما. وشنو كتلاحظ هاد 1.67 شنو هي لا ماس ديال لي بروطون، ياك هي هاد لا ماس ديال لي بروطون وديال النوترون. دونك هاد لا ماس ديال البروتون فعاوتاني نبقى نستعمل وحده الكيلوغرام، واحد الوحده اللي ماشي ادابتي لي زاتوم، فهمتيني؟ كيلوغرام شي حاجه اللي كنستعملها في الحياه العامه. اما بالنسبه لي زاتوم باش نعبر اتوم ما غاديش ما نبقاش نقول ديما 10 أس ناقص 27، دونك كنبقى نسميها هي واحد ايما. دونك فاش كنقول واحد ايما شنو كنقصد؟ كنقصد هي 1.67 10 أس ناقص 27 كيلوغرام. سي بون، نسميها او لا عقلوا على لا ديفينيسيون اللي هي واحد على لو نومبر ديال افوكادرو. داكور. اوكي، دونك قلنا هضرنا على اوكي. اوكي، غنهضر دابا على لي زيزوتوب النظائر. دونك لي زيزوتوب، دونك شنو هما النظائر؟ قيله استاذ هو داك اللي عندهم نفس الزيد واقيلا كيختلفوا فقط. اوكي، دونك هما العناصر اللي عندهم نفس الزيت. دونك شنو قلنا بان انا ليمون، دونك كنحطوا هاد لي ديفينيسيون هادو حيت الشيمي خصها شويه ديال الكتابه ماشي بحال الماط. دونك ان ليمون شيميك واحد العنصر كيميائي، قلنا الي كاركتيريزي par le nombre Z de protons. Z قلنا هو عدد البروتونات. C'est bon. Contenu dans son noyau. اللي كاينين في النوايو ديالو. Contenu dans son noyau. Donc, selon le nombre n, donc selon le nombre n de neutrons, donc de neutrons présents, les كاينين. ندور هذه قلنا زد هو النومبر ديال البروتون. قلنا بان selon هذا لو نومبر n ديال لي نوترون il existe plusieurs isotopes. شكون اللي عطاني شي مثال ديال النظائر اللي كنعرفوا كنلقاو في الطبيعه؟ كربون. كاين الكربون، كاين الهيدروجين. دونك غنبدا بالهيدروجين، هو السهل كاع. دونك الهيدروجين مشيتي دونك خلاص كتعرفوا هذا الرمز بان فاش كنرسم اكس ا زد هذا هو هكا كنرمزوا العناصر الكيميائيه. اوكي، الفوق كندير ا اللي هو قلنا ان زائد زد، والتحت كندير زد. سي بون. دونك بالنسبه للهيدروجين كاين الهيدروجين نورمال، دونك كنسمي هذا هيدروجين دونك اكزامبل. الهيدروجين اللي كنعرفوا حنايا نورمال، دونك هو عنده ان الكترون ان بروتون. اوكي، دونك كاين الهيدروجين الثاني اللي هو كيتسمى الدوتيريوم اللي فيه جوج وهنايا واحد. دونك ا ديالو جوج، ça veut dire quoi a est égal à جوج؟ ça veut dire فيه ان بروتون وان نوترون، ياك فيه بروتون واحد زائد واحد نوترون. هذا فيه زيرو نوترون بلس ان بروتون. اوكي بيان سور بلس ان الكترون. هنايا ان بروتون بلس ان نوترون بلس ان الكترون، توجور عندك ان الكترون. وكاينه تريسيوم، دونك تريسيوم هو الهيدروجين 3 1. دونك هذا هو اللي غالي فيهم. تريسيوم هذا تقريبا منعدم، هذا خصو لا ماشين، يعني خصو يدخل الانسان باش يصنع التريسيوم والديتيريوم. هذا كيتسمى قلنا دوتيريوم. سي بون. دونك هاد العناصر شنو العلاقه اللي بيناتهم؟ بان عندهم نفس الزيت.
اوكي. والزد قلنا عندهم نفس البروتونات، ان بروتون كاملين فيهم ان بروتون. دونك هاد التريسيوم هذا شحال فيه بروتون؟ فيه ان بروتون. زيد شحال فيه نيوترون باش يعطيك اي تيغال 3، خص يكونوا فيه جوج نيوترون. وقلنا بلس ان الكترون. سي بون. بيان سور يمكن نعطيو اكزومبل ديال الهيليوم. دونك الهيليوم 3 4 6 كربون 13 كربون 12 اكسيتيرا اكسيتيرا. داكوغ مفهوم لحد الان هاد لابارتي الاولى؟ دونك هاد لابارتي الاولى فيها غير هاد لابارتي هادي. سي وي بون. استاذ هاد اوكي بالنسبه لكلش على الاستاذ ما فهمش ليه. ما سمعتش الصوت. شنو قلتي؟ ما سمعتش لا هما. بالنسبه لكلش سي بون كملوا. اللي ما كتب اللي ما الاخر ما عندوش كيدير يهضر يخلي غير ميساج. سي بون نزيدو لا بارتي 2. مازالين في لا بارتي 1. نكملوا على لا بارتي 1. مازال كيوصلكم الصوت؟ صافي غير ندوزو للبارتي الثانية. داكوغ. دونك حاولوا تبقاو تانتيراجيو باش نعرف واش غادي بالزربه ولا. اوكي دونك غادي نعرفوا واحد لا نوسيون واحده اخرى اللي هي لابوندونس ناتوريل. بما ان عرفت لي زيزوتوب، قلنا بان لي زيزوتوب كاينين في الطبيعه ولكن بواحد النسب مختلفه. هذيك النسب غادي نسميها لابوندونس ناتوريل، يعني بشحال متوزعه. دونك الا بغيت نعطيها اون ديفينيسيون، دونك فاش كنقول ابوندونس ناتوريل كنقصد بها لو بورسونتاج، هو النسبه. Le pourcentage en nombre d'atomes, bien sûr, en nombre d'atomes de chacun des isotopes, les hydrogènes, de chacun des isotopes présents, les qui font le mélange, présents dans un mélange. Donc, chimie, غادي تلاحظوا بأن فيه بزاف ديال لي ديفينيسيون. خصني نرد البال ونعرف كل حاجه شنو كتعني. اوكي دونك الا شديتي كتخدم في الشيمي في اللابو، شديتي واحد الشاربون، واحد العينه، واحد ليشونتيون، واحد العينه ايشونتيون ديال الكربون. اوكي ديال الكربون. دونك هذاك ليشونتيون اللي خديتي راك انت ما متاكدش بانه كامل فيه الكربون 12. كتكون فيه واحد النسبه ديال الكربون 12. اوكي النسبه اللي تكون كبيره مثلا 98% ديال الكربون 12، هادشي كامل الكربون 12. مي غادي تبقى لك واحد 1% ولا واحد 2% ديال الكربون مثلا 13 ولا 14. اوكي هادشي اللي يبقى لك هنايا الكربون 13 ولا 14. دونك هاد النسب هادو غادي نسميهم لابوندونس ناتوريل. دونك النسبه هي لابوندونس ناتوريل. اوكي بيان سور هاد النسبه هادي ما كنحسبوهاش، يعني كتكون ديجا معطيه في دي طابل. وديما كناخذوها ستوندار، يعني كيلكو سوا لي شونتيو اللي خديتي. مثلا انت خدام في روسيا، واحد خدام في روسيا خدا كما قلت لك 12 غرام ديال هاد، نديرو حنا ما نخلطهمش، 1 كيلو غرام ديال هاد الكربون. واحد خدام في المغرب حتى هو خدا 1 كيلو غرام ديال واحد الشاربون. اوكي حتى هو غادي يكون فيه نفس النسب ديال الكربون 12 والكربون 13 ولا الكربون 14. سي بون. دونك هذه بحال اللي كنقولوا غير باش نستاندارديزيو الامور. هي بيان سور النسبه غادي تختلف من واحد لواحد، مي كيكون واحد الاختلاف بسيط. مثلا الا خديتي الكربون 12 و 13، دونك باش نعطيكم ليكزاكت، دونك خديتي كربون 12 و 13. كربون 12 في الطبيعه كتلقاها دونك 98.9%، والكربون 13 كتلقاه 1.1% اللي باقي. اوكي دونك هذه هي لابوندونس ديالو. يعني اي ايشونتيون خديتيه غادي تكون فيه 98.9% ديال الكربون 12 و 1.1 ديال الكربون 13. اوكي
غادي نحتاج واحد لا فورمول وحده اخرى غادي نبقى نستعملها ديما، اللي هي فاش نبغي نحسب لا ماس مولير. دونك هذه كنقصد بها لا ماس مولير. دونك لا ماس مولير دو ليليمون. دونك شنو غادي تكون هي لا سوم ديال لي زيكس اي. انا نشرحوا شنو هي لي اكس اي. هي لابوندونس، هي النسبه فوا ام اي. اوكي. دونك ايماجيني عندك واحد ليشانتيون فيه واحد النسبه ديال الكربون 12. دابا نبقاو في الكربون 12، وفيه واحد النسبه ديال الكربون 13. اوكي. دونك الا بغيتي تعرف لا ماس مولير ديال الكربون، ديال ليليمون ديال الكربون، ما كنديستانغيش واش الكربون 12 ولا 13. اوكي. دونك شنو كندير؟ لا ماس مولير ديالو كدير هي 98% اللي هضرنا عليها قبيلات، كنضربها في لا ماس مولير ديال الكربون 12 ونزيد عليها 13% ديال لا ماس مولير ديال الكربون 13. داكور. دونك هذه هي لا ماس مولير ديال الكربون. سي بون. دونك غادي نلقاو بان الكربون 12. دونك لا شنو هي لا ماس مولير ديال الكربون 12؟ راه هي هذا العدد هذا. هذه هي لا ماس مولير. اوكي. دونك هي 12 في هذا الشيء، ولا ماس مولير ديال الكربون 13 هذه راه 1. هذه راه 1.1. بقاو تردوا معايا البال في 13. دونك غادي تلقى تقريبا 12.02 غرام باغ مول، حيت ماس مولير هذه. داكوغ. دونك هاد لا ماس مولير ديال ليليمون ديما كتكون تقريبا كتساوي، حيت لا ماس مولير ديال الكربون 12 شنو هي 12. وهنا لقيت 12.02. يعني لا ماس مولير ديما كتاخذ لا ماس ديال اللي غالب في النسب. شكون هو اللي غالب؟ واش الكربون 12 ولا الكربون 13 في النسبه؟ راه الكربون 12 هو اللي غالب، هو اللي عنده 98.9. دونك كتكون ديما تقريبا كتساوي هذا العدد هذا. شي بعض المرات كناخذوها هي هذاك العدد هذا، يعني شي بعض المرات تلقاو كيكتبوا 12 ولا شي بعض المرات كيكتبوا 12.02. اوكي. سي بون. وي ميسي. اوكي. بالنسبه لكلش ندوزو باش نعرف باش ندوز للبارتي الثانيه. استاذ ديك النسبه ديما خاصها تكون كتساوي 1 ياك؟ شنو هي النسبه استاذ. وي. التوتال كاين ديالها واحد العلاقه خاصها واحده اخرى. شي بعض المرات في تساوي التمارين 1. وي لا سوم ديالهم ديال تو لي زيكس اي خصها تكون كتساوي 100% اولا 1 من اي تيغال 1 حتى ل 1 ان. اوكي. دونك في التمارين نبقاو نخدموا جوج علاقات هذه. شي بعض المرات كيعطيك النسبه مثلا ديال الكربون 12 وكيقول لك استنتج النسبه ديال الكربون 13. دونك خصك تستعمل هذه العلاقه هذه. داكوغ. اوكي استاذ. اوكي. دونك جو بونس دابا غادي ندخلوا زربنا على هاد لابارتي هادي. سوا غادي نديرو ندخل نيشان لو موديل ديال بور. اللي بدا بلاطوميستيك دخلتو نيشان الموديل البور، وصلتو للموديل البور. ماشي حنا باقي كاع ما بدينا. هنا اف اس تي بني ملال. لا جديدة. اف اس جديده. اوكي. دونك مزيان. استاذ واش وصلنا اخر حاجه درنا هي هذه. اوكي سي بون. دونك حنا غادي ميسي نحاولوا درنا لي دو موديل حنا تاع رودرفورد و تاع بور. اوكي. دونك حنا نحاولوا نسبقوا. دونك غنديروا لي موديل باش هكا ندخلوا لشويه التمرينات. دونك التمرينات هما اللي غادي يفهموني. مي الكور ديال لاطوميستيك ولا الشيمي اون جينيرال خصني نفهم الكور، حيت الكور عنده بورسونتاج كبير باش تفهم التمارين. ماشي بحال الماط ولا الماط تقدر تلقى الكور في جهه ولي زيكزيرسيس كتلقاهم في جهه، ما كتعرفش من ليزون بيناتهم. باغ كونطخ الشيمي هذاك الشيء اللي غادي تشوفو في الكور غادي تشوفو في التمرينات. سي بون. دونك غادي ندير لو موديل ديال دونك غنسميه سبيكتر. دونك لو موديل ديال بور. بلاتي نشوف عندي جو بونس من الافضل نهضروا على روترفورد. دقيقه نقد اوكي.
soit les بغيتو نديرو des exemples عندي هنا واحد les exemples ديال هاد l'abondance. اوكي دونك نديرو واحد les exemples عاد ندوزو الموديل دو بار حيت الموديل دو بار خصو شويه الكونسونطراسيون ماشي بزاف مي باكم هنايا. اوكي دونك حاولوا تفكروا لي في هذا ليكزامبل هذا. فتنا الساعه ولا مازال؟ مازال. اوكي دونك تنوصلوا الساعه نعطيكم واحد 5 مينوت ديال الروبو. دونك نقدروا نفوتوا ساعتين ما نشوف الا كنتو مازالين شادين معايا غادي نفوتوا ساعتين هذه سير. يلا حاولوا تفكروا لي في هذا التمرين هذا. اعطاني الليثيوم قال لي بان في ناتوريل يعني في واحد الميلونج كاين 6 ليثيوم 6 وليثيوم 7. عطاني لي ماس اتوميك ديال كل وحده فيهم. اوكي قال لي لا ماس اتوميك ديال الليثيوم كامل ناتوريل هي 6.9. كاين لي سا كومبوزيسيون ايزوتروبيك يعني عطاني البورسونتاج ديال شاك ايزوتوب. Monsieur, ها la masse atomique, c'est la masse mère. وي هي لا ماس مولير ديال شاك اليمون. D'accord. مي هنايا قال لك لا ماس اتوميك. هنا شنو عطاني بلاتي غير باش نحددو هنايا. عطاني لا ماس اتوميك. عطاني لا ماس دونك نحاول نكتب هادشي كامل سو فورم ديال الاخر. لا ماس اتوميك ديال الليثيوم 6 قلنا كتكون تقريبا كتساوي 6. هاد 6 هذا اللي كيكون الفوق هنا عطاني اكزاكت 6.017 غرام باغ مول. عطاني لا ماس اتوميك ديال الليثيوم 7 اللي هي كتكون تقريبا كتساوي 7. اوكي وقال لي لا ماس اتوميك ديال الليثيوم يعني في الميلونج هي 6.9. الا سولت غير هاد النسبه هذه شكون اللي كتبان لكم شكون اللي كيكون بزاف في الطبيعه واش الليثيوم 7 ولا الليثيوم 8 الليثيوم 6 غير لا ماس هذه غير هذا الريزلت الليثيوم 7 علاش حيت هذه تقريبا كتساوي هذه يعني هذا هو اللي غادي يكون هو اللي يكون غالب. اوكي دونك هو شنو قال لي خرج لي البورسونتاج ديال اكس 1 ديال هذا ليليمون هذا والبورسونتاج ديال اكس 2. اوكي دونك غادي نستعمل جوج ديال لي زيكواسيون. اوني داكور. اوكي دونك شنو كنعرف بان اكس 1 زائد اكس 2 ايت ايكال 1 100%. وشنو كنعرف على لا ماس مولير ديال الليثيوم شحال كتساوي؟ قلنا هي اكس 1 فوا لا ماس مولير ديال الليثيوم 6 زائد اكس 2 فوا لا ماس مولير ديال الليثيوم 7. دونك الاولى ما غاديش نهضر معاه هنا غادي نعوض كل حاجه بقيمتها. بيان سور غادي تلقى طيح في نظمه سي بون. كلشي بانت له هذه تعوض هنا كل حاجه بقيمتها تعوض ب6 ب7 بهذه. دونك عندك هذه وعندك هذه وعندك هذه. دونك كطيح في واحد النظمه المجهول ديالك هو اكس 1 و اكس 2. اوكي دونك هنا بامكانكم ديروا اكس 1 ايكال 1 موان اكس 2 وتعوض هاد اكس 1 اللي تحت بهاد 1 موان اكس 2 وتخرج اكس 2 هي الاولى. داكوغ دونك غادي تلقاو بان اكس 2 دونك غنعطيكم الريزلتا اللي ما لقاش هذا الشيء نتواصلوا في الجروب. دونك غتلقاو بان اكس 2 هي 92.51% و اكس 1 هذاك الشيء اللي غادي يبقى لك. شحال باقي هنا 2% 2 اش كنقول 8 ولا 7 شي حاجه في المية. اوكي داكوغ 49. دونك لي زيكزارسيس ديال هادو كيكونوا شويه ساهلين ما كيتحطوش ولا ما تدوخوا راسكم معاهم. اوكي ندوز دابا لاطوم ديدروجين. خلاص كتعرفوا لي زيكزارسيس كيفاش تجبد لو نومبر بروتون نومبر ديال النيوترون نومبر ديال الالكترون. يعطيك واحد ليليمون قلت لك جبد لي بروتون شحال فيها بروتون شحال فيها الكترون شحال فيها نيوترون. عطيتك او زد دونك خصك نورمالمون تعرف. سي بون ندوزو الموديل الاول. اول موديل Oui, monsieur.
اوكي دونك في هذه لابارتي هذه غادي تلاحظوا غنهضروا غير على الهيدروجين. علاش الهيدروجين؟ حيت الهيدروجين هو اسهل اتوم كاينه، عندها الكترون واحد كيدور على بروتون. اوكي ومن بعد غادي نجينيراليزي، لا قبل ما نجينيراليزي غادي ندوز لواحد التيب ديال لي زاتوم اللي سميتهم هيدروجينويد. على سميتهم هيدروجينويد؟ حيت فيهم حتى هما غير الكترون واحد، بروتونات شحال ما بغا يكون بروتون. اوكي ومن بعد غادي نجينيراليزي لي زاتوم بولي الكترونيك. دونك بيان سور لي زاتوم بولي الكترونيك غادي يكونوا هما شويه صعابين في التريتمون ديالهم. يلا هنا غادي نحتاج شويه الميكانيك في هاد لابارتي هادي. اوكي دونك l'atome d'hydrogène. Ok. بالنسبه لاتوم ديدروجين اوكي نحطوا ليكسبيريونس ما عنديش هنايا. اوكي دونك نفكركم بواحد ليكسبيريونس. دونك الا شديتي واحد لو تيوب، واحد الزجاج درتي فيه الهيدروجين بوحديتو وابليكيتي ان شارج الكتريك او صيفطتي واحد لو كورون هنايا. هنا عندك الغاز ديال الهيدروجين ولا النيون ولا بحال البولات ديال النيون. اوكي دونك فاش كدير اون ديشارج الكتريك، فاش كتابليكي ان بوتونسيال، شنو كيوقع؟ كيبقى يعطيني هنا واحد لا لوميير. اوني داكور؟ لا لوميير الضوء. اوكي دونك حنا شنو غادي نديرو واحد موشور هنايا غير باش اناليزي سبيكتر. دونك كيجي هاد لا لوميير. دونك علاش كنحتاج الموشور؟ شكون اللي باقي عاقل علاش كنحتاج الموشور؟ التبدد تاع الضوء استاذ. باش الا كان الضوء الابيض شنو كيدير الموشور؟ كيخرج لك جميع لي لونغور دوند اللي كاينه. مثلا كيعطيك الازرق دوك 7 الوان واقعين. اللوان كاملين. دونك الا شديتي الهيدروجين، انا نعطيكم السبيكتر باش تتبعوا معايا باش تعرفوا علاش كنهضر الا لقيتو في الانترنت. اوكي الليثيوم ما عنديش الهيدروجين. اوكي دونك اوكي دونك فاش كدير لاناليز ديال السبيكتر، مثلا خديتي هذا الغاز ديال الليثيوم، درتي الليثيوم ولا درتي الباريوم ولا درتي الميركور ولا درتي الهيدروجين، شنو كتلاحظ هنايا؟ كتلاحظ اول حاجه ما كاينينش جميع لي كولور اللي كنعرفوا حنايا. دونك فاش كنقول كولور، لا كولور ديال واحد لوند معاش عندها علاقه مع لا لونغور دوند ياك. دونك اوتوماتيكمون في اللونغاج ديالي فاش بقى نقول كولور كنقصد بها لا لونغور دوند. اوكي دونك مثلا جديتي الليثيوم كتلقى فيه الاحمر والصفر والازرق وهذا البنفسجي، وبيناتهم كاين خاوي سافيدير هو الكحل، سافيدير ما كاين حتى شي لون واحد اخر. اوكي دونك هذه لا رومارك الاولى بان لو سبيكتر الي ديسكونتينيو ماشي شي حاجه كونتينيو. سي بون بيان سور كل اليمون عنده الالوان ديالو اللي كيكاركتيريزيو، ماشي كامل عندهم نفس لي كولور. كاين اللي هذا عنده اورانج، عنده بيان سور ماشي نفس لي سبيكتر دوري. دونك هذه هي ليكسبيريونس اللي يمكن لنا نقولوا غيرات الوجه ديال لا فيزيك وديال لا شيمي كامله. هاد ليكسبيريونس هذه واخا كتبان شويه ساهله. كي غادي نديروا المشكل نفسروا هذا الشيء. حنا كنعرفوا لحد القرن 19 كنعرفوا شويه الميكانيك، كنعرفوا الثيرموديناميك، كنعرفوا بزاف ديال الحوايج الالكترومغناطيسيه. شديتي الهيدروجين باش نعطيكم السبيكتر ديال الهيدروجين كيعطيك بحال هذا الشكل هذا. دونك هذه كما كنعتبر انا ليكسبيريونس ديال اللي غيرت التاريخ كامل ديال الفيزيك. دونك الهيدروجين كيعطيك غير هذا الكولور هذا والزرق والخضر وهذا الحمر هذا، وبيناتهم هنا راه الكحل صافي ديال هنا ما كاين والو. دونك اول غومارك نحط لي غومارك ديالي بان لو سبيكتر خلي ديسكونتينيو. ان سبيكتر دونك فاش كنقول سبيكتر كنقصد بها هاد لا لوميير هادي. اوكي دونك سبيكتر هو لا لوميير ديسكونتينيو. بيان سور كاين غير سيغتان لونغور دوند، il existe un certain longueur d'onde لامدا اي. دونك مثلا في الهيدروجين كاين غير هاد لامدا في 500 وشي حاجه ولا 400 وشي حاجه، 400 وشي حاجه قريبه ل 500 في 600 يعني 700 هنايا تقريبا ما كاينيش. دونك اول حاجه علاش ما كاينيش لي زوتر لونغور دوند؟
اوكي دونك هادو هما الافكار كما قلت لكم. دونك غنحط لكم باش نتعلموا حتى اناليزي شي شويه. دونك هنا كنقصد اول حاجه من جاتني هذا لوميير هذا. دونك هذه اول كيسيون. اوكي اول حاجه كنقول بان لي زاتوم دونك لي زاتوم émettent كيعطيوني دونك émettent جايه من ليميسيون émettent un rayonnement كيعطيني واحد لو rayonnement. اوكي فوقاش كيعطيني ان ريونمون لورسكيل فاش كان اكسيتيهم يعني حتى درت له هذا الهضره حتى ابليكيت هذا البوتونسيال هذا في هذا اولا صيفط واحد الكورون الكتريك عاد عطاوني لي. اما في ليطا ناتورال ما كيريونيش سي بون. اولا تسخنوا مثلا جديتي واحد الاخر سخنتيه جديتي واحد الحديده بديتي كتسخنها عاد كتعطيك هذاك الريونمون عاد كتشوف هذاك الاحمر وغادي الابيض اكسيتيرا اكسيتيرا. اوكي دونك lorsqu'ils sont soumis à une excitation. Donc, خصني نرد البال مع هاد الكلمات غنبقى نشوفهم ديما émettre, émission, rayonnement, excitation. قلنا شنو هي لوبسيرفاسيون الثانيه بان عندي ان سبيكتر ديسكونتينيو. اوكي سبيكتر ديسكونتينيو دونك شبع المرات كيبقاو يسميوه لو سبيكتر دو ري. سبيكتر دو ري غي هذه شنو كنقصد بغي جايه من غيون شعاع. دونك سواء كانت تسمع لو سبيكتر ديميسيون ولا سبيكتر دو ري. اوكي وشنو قلنا كاينين غير سيغتان فريكونس ماشي تو لي فريكونس اولا سيغتان لونغور دون. دونك سول certaines fréquences, donc certaines fréquences caractéristiques de l'élément, donc seuls certains sont émises, sont émises. C'est bon, il faut mettre les remarques, donc je te l'expérience. Je te l'expérience. OK? Ou la remarque l'autre, قلنا chaque élément a un spectre caractéristique. OK? Donc chaque élément possède un spectre caractéristique. كل واحد عنده كيتميز بواحد السبيكتر ماشي كاملين عندهم السبيكتر ان سبيكتر كارactéristique. OK? Les trois remarques, واش كومبري الثلاثه ديال لي remarques. Bien sûr, l'analyse ديالهم اللي غادي نحلو فيها فاش نبغي نفسر هذا الشيء هذا هو المشكل. اما لي رومارك شفت ليكسبيريونس بان لي شنو كاين بامكاننا نشوفوا حتى في الحياه العامه كتشد تحديده كتسخنها كتعطيك الاحمر بولاد النيون كتعطيك الابيض. اون فيت ماشي بيض حيت داك البيض راه فيه بزاف ديال الالوان خصك موشور قائم موشور باش تاناليزي باش تعرف شحال عندك مكولر. اوكي دونك لحد الان واش مفهوم؟ يلا وي اوكي ايا وفاطمه الزهراء. اوكي دونك ندير واحد البوز ديال 5 مينوت تشربوا فيها شي الماء ونرجعوا نكملوا. سي بون ندير بوز فكروني باش نعاود نطلق الانجسترومون نديرو 10 مينوت باش هكا ترتاحوا ونكملوا. اوكي دونك في هاد ليكسبيريونس هادي قلنا عندي ان سيغتان لاندا هما اللي كيبانوا لي مثلا لاندا ديال الاحمر لاندا ديال الخضر لاندا ديال الازرق ولاندا ديال الفيولي. اوكي دونك نحط واحد لا فورمول دونك دابري ليكسبيريونس دونك فورمول
نسميها formule empirique. Donc فاش تسمع empirique ça veut dire à partir de l'expérience. Empirique de Balmer et Ritz ou Rydberg. Rydberg. Les Allemands. OK. Donc بالنسبة لبالمر بين بان دونك دابخي ليكسبيريونس لقى بان العلاقه ما بين هاد لاندا هادي هاد لاندا مثلا ديال هاد الفيولي ولا لاندا ديال الازرق ولا لاندا ديال الخضر عندها علاقه بواحد العدد ان. دونك لقى بان لاندا الا بغى يكتبها سو فورم دو فورميل هي بي ان او كاري مقسوم على ان كاري موان 4. اوكي. و ان هاد ان هذا سي ان اونتي ناتوريل عدد حقيقي طبيعي كيبدا من 3 سواء كيساوي 3 4 5 وانا طالع الفوق. و بي بيان سور تجي كونستانت. غادي يجي موراه رايدبرغ. دونك رايدبرغ غير يحاول يبسط هاد لا فورميل هادي رايدبرغ. دونك غادي يحسب 1 سور لامدا غادي يبين بان 1 سور لامدا غادي يسميها هي السيغما اللي هو لو نومبر دونت. اوكي. دونك فاش كنكتب سيغما كنقصد بها par définition هو لو نومبر دونت هو العكس ديال لا لونغور دونت. اوكي. بين بانك تكتب على هذا الشكل واحد لا كونستانت ار اش. دونك هاد لا فورميل راه هي نفس الفورميل اللي فوقها غير هنا دخل ليا كونستانت جديده وهذه هي اللي غنبقى نستعمل 1 سور 2 او كاري. اوكي. 1 سور 4 يمكن نكتب 1 سور 4 mais نكتبوا 1 سور 2 او كاري موان 1 سور ان او كاري. اوكي. و ار اش غادي يسميها لا كونستانت ديال رايدبرغ اللي غادي تكون كتساوي 1.096 10 أس 7. شنو هي الوحده ديالها؟ دونك هذا عدد وهنا عندك متر موانزا. اوكي. حيت 1 سور لامدا هي المتر موانزا. اوكي. دونك ار اش غتكون حتى هي بالمتر موانزا الا درتيها اناليز ديمونسيونيل. سي بون. دونك هاد لا فورمول دونك هادي بالنسبه للهيدروجين. دونك غادي نجينيراليزيو هاد لا فورمول. دونك سيت فورمول امبيريك غادي نجينيراليزيها. دونك في جينيراليزي دونك جينيراليزون سيت فورمول. شنو غادي نكتبوا؟ غادي نكتبوا بان السيغما ايت ايغال ار اش. غنبقى نستعمل هاد لا فورمول بزاف 1 سور ان او كاري موان 1 سور بي او كاري. داكوغ. دونك هذيك اللي كيسميها الفورمول ديال بالمر كاين اللي كيسميها رايدبرغ افيك ان بيان سور حيت السيغما راه توجور بوزيتيف ياك حيت عنده علاقه مع لامدا توجور بوزيتيف. دونك خص تكون عندي واحد لا كونديسيون على ان و بي. ان خصها تكون توجور انفيريور ا بي. Bien sûr, ce sont des entiers. جو بونس خصني نهضر فين عندي المشكل هنايا. نسيت ما هضرت لكمش على فين كاين المشكل. نهضر عليه دابا ولا؟ اوكي. دونك نورمالمون كان خصني انترودوي لو موديل ديال رايدبرغ هو الاول. عاد ندوز لهذا ماشي مشكل. نكملوا بهذه الفلسفه اللي بديت. دونك لانتربريتاسيون الاولى. دونك ندوز البروميير انتربريتاسيون. دونك خصني دابا نتخيل دابا هذوك لي غي قلت لكم جاييني اون فيت عندي ان بروتون ما كيتحركش ياك في الاتوم ديال الهيدروجين وعندي ان الكترون. اوكي شي مخربق شي شويه. اوكي. عندي ان الكترون اللي كيدور عليه. دونك اون فيت هذاك لو غيونمون هذاك الضوء اللي لقيت انا هنا هذا راه ضوء ياك. هذا راه لا لوميير ضوء اللي ديتيكتيت انا راه هو الضوء لا لوميير ياك. مين غادي يجيني في نظركم؟ واش يجيني من البروتون ولا يجيني من الالكترون؟ لا دابا عندي اتوم ياك الهيدروجين درنا له ديشارج الكتريك
شكون اللي في نظركم ساهل يتحرك؟ حيت الحاجه اللي غادي تتحرك هي غادي تعطيني الريون باش كنت فاهم. إلكترون. بلاتي انا ما دايرش الكاسك، واقيلا كنت كتهضر نسيت الكاسك. اوكي وي شنو كنتي شيماء؟ غالبا غادي يكون الإلكترون هو اللي غادي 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 يكون الالكترون. وكيفاش غادي يعطيني الضوء الالكترون؟ حيت كنعرف عنده واحد العلاقه مازال ما دخلتش فيها لا فيزيك. دونك في الالكترومagnétisme كنديمونطريو بان توت بارتيكول شارجي au mouvement émet du rayonnement. دونك هادشي في الالكترومagnétisme كنعرفوا هاد القضيه هادي. اي شارج حركتيها كتعطيك دي ريونمون. يعني الالكترون فاش غادي نكسيتيه، دونك ردوا البال مع هذيك المساله اللي بقى نستعمل سافو دير كوا ان اكسيتيه، يعني غادي نطلعوا لواحد لو نيفو واحد اخر. دونك اون فيت الالكترون راه عنده بليزيور نيفو كيديبلاصا بيناتهم. اوكي مثلا فاش غادي نسخن انا هذاك الغاز، هذا الالكترون هذا غادي، حيت فاش كنقول سخنتيه راه بحال اللي كتقول عطيته دي انرجي، اوكي سو فورم دو شالور، حتى لا تمبيراتور سي انرجي تيرميك. اوكي دونك غادي يطلع ليا لواحد لو نيفو. فاش كيطلع ما كيعطينيش لو غيونمون، فوقاش غادي يعطيني لو غيونمون هو فاش غادي يبغي يرجع عاوتاني لبلاصتو، حيت ديما الالكترون كيحاول يقلب على لو نيفو هذا كيتسمى لو نيفو فوندامونتال. هذا من بعد غادي نسميه لو نيفو فوندامونتال. اوكي وهذا غادي نسميه لو نيفو اكسيتي. داكور. دونك المشكل دابا هنا الوحيد هو فاش غادي يطلع الالكترون واحد لو نيفو فوندامونتال واحد لو نيفو اكسيتي، كيفاش غادي يطلع؟ واش غادي يدوز من هاد لي زيتا كاملين اللي هنايا عاد يوصل لهنا، واش غادي يختفي من هنا ويبان لي هنايا؟ دونك هنايا فين كاينه لا سيربريز كبيره. هنايا فين كلشي حط ستيلو العلماء حطوا السيلوات ديالهم، يعني ما لقى لها شي تفسير من غير هذا اللي غادي نقول لكم. اون فيت رودرفورد كما قلت لكم توت بارتيكول شارجي او موفمون ايمي دي ريونمون. الى اعتبرنا بان الالكترون كيدور على هذا المدار، الا كان كيدور، حيت الا شفتوا في هذوك الشيمات اللي كيكتبوا اللي كتلقاهم في لي دوكومونتير ولا في الاخر كيبين لكم بان الالكترون كيدور على الذره. الا كان كيدور دابخي الالكترومagnétisme شنو خصو يعطيني؟ خصو يعطي ديما يعطيني لو غيونمون. واش متفقين؟ فهمتوني هذيك الكلمه هذه ما فهمتش؟ مثلا افترض بان الالكترون كيدور على هذا المدار هذا كيدور، واش الي او موفمون؟ يلا فاش كيدور الالكترون في هذا المدار واش غادي يكون موفمون ولا ماشي موفمون؟ موفمون سيركولار. غادي يكون موفمون سيركولار. متفقين؟ وإلا كان موفمون سيركولار شنو كتقول لي الالكترومagnétisme؟ كتقول لي il doit émettre de la lumière، خصو يعطيني غيونمون. متفقين؟ ونحن واش داكشي اللي كنلاحظوا في الطبيعه؟ مثلا كون كان هذا البرانسيب فري سافو دير راه انت وانا وهاد لي زوبجي كاملين كيعطيو لو غيونمون. علاش؟ حيت فيهم الكترون كيدور. واش حنا كنشوفوا لو غيونمون ديال توت لا ماتيير مثلا اللي كاينه في الكون كتريوني؟ فوقاش الهيدروجين في هذا ليكزومبل ديالي، فوقاش الهيدروجين عطاني لو غيونمون؟ شنو درت له؟ اكسيتاسيون. حتى اكسيتيسيون، حتى انا دخلت عاد عطاني الريونمون. اوكي سافو دير جوج الحوايج، يا اما الالكترومagnétisme غير كتخربق، يعني ماكسويل وخوتو تا هما غير كيخربقوا حيت هذا البرانسيب ما صدقش في لاطوم، يا اما الالكترومagnétisme كتفسر ليا غير شي ظواهر وشي دوائر ما كتفسرهم لياش بحال هادشي ديال لي زيليكترون. دونك هنا باش قلت لك هاد ليكسبيريونس مهمه بزاف حيت كون كانت فري. دونك نبدا بلو موديل ديال رودرفورد. رودرفورد هو اسهل موديل، مي فيه مشاكل رودرفورد. دونك رودرفورد قال لك بان الالكترون مثلا كيدور في واحد المدارات، على النوايو. اوكي ولا بغى مثلا فاش كتاكسيتيه، يعني فاش كتعطيه، فاش كتسخنو، فاش كطلع على طومبيراتور، ولا فاش كتعطيه واحد الكترون اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك شنو كيدير؟ كيطلع لواحد لو نيفو واحد اخر، وباش يطلع لهذا لو نيفو خصو يدير ليه واحد المسار اللي هو كونتينيو. سافي هو كونتينيو، سافي يبقى يدور بحال هكا وهكا هكا حتى يوصل لهذاك لو نيفو اللي باغي انا. اوكي دونك هذا المسار البروبريتي ديالو بان الا سولتك على الانرجي كيفاش غادي تكون، الانرجي خصها تكون كونتينيو.
علاش؟ حيت ما تبعتي واحد المسار اللي هو داله متصله ياك باش تطلع من واحد الحاجه، يعني تبعتي واحد المدار متصل، يعني حتى الانرجي غادي تكون متصله كونتينيو. سي بون. المشكل ديال هذا رودرفورد دونك فيه بزاف د المشاكل، ماشي مشكل واحد. اول حاجه الالكترون، الا كان الالكترون فريمون كيدور كنعرفوا بان الالكترون راه واحد اللحظه راه عندي هنا واحد لا فورس ديال كولومب ياك، واحد لا فورس ديال كولومب كتجرو، حيت هذا عنده شارج بوزيتيف والبروتون عنده شارج نيجاتيف، بلس او هذا عنده ناقص او. اوكي، يعني بيناتهم ان فورس، يعني واحد اللحظه الالكترون ابقى يضعف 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 يضعف، حيت راه فاش كدور راه كتخسر الانرجي حتى يدخل ليا في وسط البروتون. سافو دير ما عنديش لا ماتير، الا دخل لك الالكترون جميع الالكترونات اللي كاينه في الكون دخلت لك في وسط النوايو، سافو دير ما عندكش شي حاجه سميتها لا ماتير. اوكي، سافو دير لا ماتير ني با ستابل، دونك تو سامبلومون سافو دير لا ماتير ماشي ستابل. دونك هذا هو البروبليم ديال الموديل ديال رودرفورد. علاش رودرفورد اعتمد على هذا؟ باش ما يكاسيش لي لوا ديال الالكترومغناطيسيزم. شنو دار في بالو؟ قال بان الالكترومغناطيسيزم صحيحه 100%. اوكي، يعني فسرت لي بزاف ديال اللي دخلتو الالكترومغناطيسيزم، راه فسرت لي اللوميير كامله، فسرت لي واحد الدومين ديال الفيزيك كامل، ما يمكنش تكون غلطه. فهمتي؟ دونك هو اعتمد على هذه ليبوتيز هذه، قال بان الالكترومغناطيسيزم ما يمكنليش نحطها اون ديفو، يعني ما يمكنليش نقول بان غلطه، انا نعتمد هذا التفسير هذا. هذا التفسير هذا ما كيعطيني مشكل بان لا ماتير ني با ستابل، يعني الالكترونات اللي كاينين في الكون كاملين غادي يدخلوا ليا في وسط النوايو، شي ما درنا. اوكي، دونك غادي يجي موراه لو موديل ديال رودرفورد. دونك ندوز دابا لو موديل ديال رودرفورد. واش مفهومه هذه القضيه ديال رودرفورد؟ غير باش ما يكاسيلياش هاد لا لوا، حيت كتقول لي الالكترومغناطيسيزم بان توت بارتيكول شارجي او موفمون كتعطيني د لا لوميير، بما ان الالكترون كيدور في المسار ديالو، يعني بلا ما اكسيتيه خصو يعطيني لا لوميير، ماشي حتى الاكسيتي عاد يعطينا لا لوميير. وني في الاكسبيريونس كنعرف بان الهيدروجين ما قصتيش راه ما يعطيكش الضوء، فوقاش كيعطيك الضوء حتى كتعطيه، حتى كتابليكي واحد البوتونسييل، او حتى كتعطي واحد ديشارج الكتريك، او حتى كتسخنو، حتى كتعطيه انت خصك تعطيه الانرجي باش يعطيك هو اللوميير الضوء. اوكي، دونك هاد ليكسبيريونس كتعارض مع هاد البرانسيب هذا سي ان برانسيب. ندوز دابا لو موديل ديال رودرفورد. غادي يحاول موديل بور، غادي يحاول يسلكها وصافي تاع بور ماشي. دونك بالنسبه للموديل ديال بور، اوكي ما عرفتش نديرو ندخلنيش البوستيلا. اوكي اوكي نحط له لي بوستيلا ديال. دونك بوستيلا فاش تسمع بوستيلا سافو دير ما كديمونطراش. اوكي، بوستيلا نيميرو 1 نديرو بوستيلا دي زوربيت. دونك كل واحد كيقدم هاد لي بوستيلا، وكل واحد كيسميهم، ماشي بالضروره تلقاو سميه وحده. بوستيلا دي زوربيت. اوكي، او لا كونتيفيكاسيون، la quantification des quantités de mouvement. OK. Donc, je vais dire واحد البوستير يقول لي بان la quantité de mouvement elle est quantifiée. Ça veut dire quoi elle est quantifiée? Ça veut dire que واحد العدد n في واحد la constante h bar ou la h. OK. Donc, غادي يبدا بلا quantification ديال moment orbital. Donc L غادي يقول بان L est égal à nh bar. Avec L غادي تشوفوا في الميكانيك هو m v vectoriel بلاتي نسيت لي لا ريلاسيون ام في فيكتوريال ار او لا او ام جو بونس هي الاولى او ام فيكتوريال في. هذا كيتسمى في لا ميكانيك لو مومون اوربيتال ولا سينيتيك. لو مومون سينيتيك اوربيتال من عنده علاقه بلي زوربيت غادي نسميه لو مومون سينيتيك اوربيتال. من بعد نشوف شنو هي هاد الاوربيتال اللي هضرت عليها يعني. اوكي، دونك بور باش يفسر هذا المشكل هذا غادي يحط لي واحد البوستيلا. اوكي، غادي يقول لي بان لو مومون سينيتيك اوربيتال الي كونتيفي، خصو يكون كيساوي واحد العدد ان. هذا العدد ان هذا هو علاش قلت كونتيفي، يعني سوا غادي يكون كيساوي اش بار
سواء غادي يكون كيساوي 2 اشبار سواء غادي يكون كيساوي 3 اشبار. اشبار هنايا هي اش على 2 بي و اش هي لا كونستانت من بعد غادي نعرفوا لا كونستانت دو بلانك. هاد لا كونستانت مهمه في لا فيزيك. اوكي دونك هذه هي البوستولا. قال لك باش نفسر انا هاد ليكسبيريونس هذه غادي نحط هاد البوستولا نفترض بان هاد البوستولا راه صحيحه 100% ما كاينش باش نخرج في نفس لي ريزولطا اللي قالت لي ليكسبيريونس. واش دونك هنايا لاتوميستيك باش زوينه راه فيها واحد الافكار كتناقش يعني واحد كيجي مورا واحد كي كومبليتي واحد في لا فيزيك. سي بون ال شنو قلنا ال الا حسبتي له موديول هنايا دونك هاد او ام سميه ار بحال ار مومون فيكتور بوزيسيون دونك سميه ار ولا او ام. دونك الا درتي له موديول تجيك هي ام فوا في فوا ار est égal à n h bar. D'accord? Ça veut dire que la vitesse est égale à n h bar à la mr. هاد r غادي نزيدو واحد لانديس n من بعد غادي نشوفوا علاش هو حيت غادي ديبوندي بواحد n بهاد n هذا اللي هضرت عليه قبيلات. دونك هذه اول غولاسيون كنديمونطريو الاولى. هذه هي الغولاسيون الاولى. اوكي بامكاني نحسب في او كاري خاص غادي نحتاجها نحسب في او كاري تجيني ان او كاري اش بار او كاري sur m au carré le rayon au carré. D'accord? اوكي دونك هنا غادي نحتاج ندير واحد لي ديمونستراسيون غادي نجيب هذا الشكل. اوكي دونك كنحط الشكل هنايا. نحتاج واحد شويه د ميكانيك كومون. دونك عندي بروتون ياك ها هو البروتون ديالي عندي ان الكترون هنايا. بغيت ندير شويه د لا ميكانيك دونك خصني نخرج لي فورس. شنو هي لا فورس اللي عندي هنايا؟ لا فورس ديال كولومب ياك عندي دو شارج دونك عندك لا فورس ديال كولومب. اوكي لا فورس ديال كولومب الا كان هذه بوزيتيف وهذه نيجاتيف كتكون في هذا الاتجاه هذا. سي بون دونك انا كندرس دابا الالكترون ديالي دونك هذه هي لا فورس دو كولومب. شنو هو التعبير ديال لا فورس الا عقلتوا عليها؟ لا فورس نديروا الموديل هي هذيك 1 sur 4 pi epsilon 0 لا شارج ديال الالكترون فوا لا شارج دونك اون موديل دونك لا شارج نسميها كيو ديال الالكترون فوا كيو ديال البروتون مقسومه على لا ديستانس او كاري. اوكي اون فالور ابسولي حيت كنحسب لو موديل دابا تجيني هي 1 sur 4 pi epsilon 0. شنو هي لا شارج ديال الالكترون هي او لا شارج ديال البروتون اون فالور ابسولي حتى هي او دونك تجيني او او كاري على ار او كاري. داكور دونك هذه هي التعبير ديال لا فورس ديال كولومب. غادي نديفيني واحد لو روبير اللي ديجا شفتوه اللي هو لو روبير ديال فريني. دونك شكون اللي فكرني في لو روبير فريني؟ معلم فريني كي كندير نخرج لي باز ديالو. دخلتو شويه الميكانيك مازال؟ دونك غندوز نقرا شي شويه نحرككم واش متبعين معايا الشباب؟ وي مسيو. اوكي قريتو شي شيماء فين كاين نو على شنو؟ ماشي حنا الميكانيك راه ما قريناش حتى في الباك. اوكي داكور اوكي حيت نورمال شحال نعاودو نشوفو. اوكي ماشي مشكل. دونك عندي واحد الالكترون ياك كيمشي بواحد لا فيتاس في هذه هي لا فيتاس ديالو. عندي هذا دائري مسار دائري ياك روتاسيون كيدير لي واحد لا روتاسيون. دونك هذا هو الموديل ديال البور كيقول لي هادو غادي نسميهم دي زوربيت. هذا غادي نسميها ان اوربيت هي داك المسار ديال الالكترون. سي بون دونك لا فيتاس شنو كنعرف على السرعه كتكون ديما طونجونت لا تراجيكتوار ديما كتكون مماثله للمسار. متفقين؟ دونك الا كانت لا فيتاس مماثله للمسار سافي دير لا فيتاس بامكانيه الا كنت هنا الا كان الالكترون هنا لا فيتاس تكون هكا الا كانت الالكترون هنا لا فيتاس دونك ديما كتكون مماثله. غادي نديفيني واحد لاباز فين نخدم. دونك لا ميكانيك قبل ما تبدا الخدمه كديفيني لاباز ديالك. غادي نديفيني واحد لاباز اللي كتسمى لاباز دو فريني كتكون مكونه من جوج ديال لي فيكتور يونيتير. فيكتور يونيتير كتعرفوها
Ça veut dire quoi vecteur unitaire? Une base. Ça veut dire quoi une base? Ça veut dire بأن les vecteurs خصهم يكونوا متعامدين. يعني هاد طو هاد ان خصها تكون متعامدين. وشحال اللي خص يكون الموديل ديالهم كيساوي؟ unitaire, ça veut dire le module ديالهم يكون كيساوي 1. D'accord? Ok, donc هذه غادي نسميها لا باز دو فريني. دونك غنحط لكم كلشي. هذه كتسمى لا باز دو فريني. من بعد فاش ندخل لا ميكانيك غادي نعاود نشرح هذه. دونك اون باز ça veut dire que طو عمودي على ان. دابا خصني نمثل هذيك طو ونمثل هذيك ان. طو هذه كتسمى الفيكتور طونجونسيال. ça veut dire quoi فيكتور طونجونسيال؟ حتى هي غادي تكون عموديه مماسه للمسار. حتى هي غادي تكون نديرو هكا. حتى هي غادي تكون مماسه لهذا المسار. يعني غادي تكون غاديه مع لا فيتاس. هذه هي الفيكتور طو. شويه مخربقه. دونك هذه هي طو ديالي. اوكي هذه هي طو. وشنو هي ان؟ ان هي الفيكتور نورمال وديريجي فيغ لو سونتر ديال الدائره. هذه هي ان ديالي. هذه هي طو وهذه هي ان. سي بون. شنو كنلاحظ بان طو غادي مع لا فيتاس ياك عندهم نفس الاتجاه. كنعرف بان واحد العلاقه عندي زوينه بان فاش كتكون واحد الفيكتور يونيتير غادي مع نفس لا فيتا مع نفس واحد الفيكتور في كيلكونك. دونك بامكانك تكتب بان الفي كتساوي الموديل ديالها فوا الفيكتور فوا الفيكتور يونيتير اللي غادي معاه. سي بون. نيمبورط كيل فيكتور كيما بغات تكون بامكانك تكتبها على شكل الموديل ديالها في الفيكتور يونيتير اللي غادي معاه. ça veut dire quoi vecteur unitaire? ça veut dire المنظم ديال n كيساوي المنظم ديال طو كيساوي 1. ça veut dire quoi une base? ça veut dire n scalaire طو est égal à 0. يعني هادو متعامدين. ça veut dire que n عموديه على طو. دونك هادشي شويه في لا ميكانيك. سي بون. وي داكور. دونك هنايا بور قال لي بان هذا كيدور على هذا المسار دائري ا فيتاس كونستانت. يعني الموديل ديال هذا في عنده الموديل ديالو الي كونستانت. كان ديمونطريو. دونك هادشي غنخليوه في الميكانيك. ديمونستراسيون ديال لاكسيليراسيون غادي نخليه حتى للميكانيك حيت خص كور كامل. دونك خصني نكون عارف بزاف ديال الحوايج. كان ديمونطريو بان لاكسيليراسيون كتنقسم لجوج. كتنقسم واحد لاكسيليراسيون كتسمى نورمال بليس واحد لاكسيليراسيون كتسمى طونجونسيال. بالنسبه لاكسيليراسيون نورمال كتكتب على شكل في او كاري على ار سويفون لا نورمال. وبالنسبه لاكسيليراسيون طونجونسيال كنديمونطريها هي لا ديريفي ديال لا فيتاس بارابور او طون سويفون طون. دونك هادشي كامل غادي ندير لهم ديمونستراسيون في الميكانيك. داكور. بما ان لا فيتاس لي كونستانت ça veut dire لا ديريفي ديالها ايت ايغال 0. دونك هاد لو تيرم هذا ما عنديش. شنو تبقى لي لاكسيليراسيون كتساوي في او كاري على ار سويفون ان. وشنو هو ار؟ هو هذا الشعاع. هذا الشعاع ديال الدائره. اسكو سي كلير لاكسيليراسيون؟ كما قلت لكم هاد لا ديمونستراسيون حتى نديروها في الميكانيك. لحد الان واش مفهوم؟ وي داكور. ندوزو لقانون نيوتن. الميكانيك قريتو فيها على الاقل قريتو القانون الاول ديال القانون الثاني ديال نيوتن. شنو كيقول البرانسيب فوندامونتال؟ المهم هاد لا ديمونستراسيون راه كيتحطوا في لي زيكزام. كيقول لك ديمونطري لنا الموديل ديال البور. هادشي خصكم كامل تكون كتعرفوا ديروا. من بعد اون فوا تعاودوها غادي تجيكم سهله. فوندامونتال. اوكي. دونك شنو كيقول البرانسيب فوندامونتال؟ مجموع القوى شحال كيساوي؟ برانسيب مجموع القوى كيساوي لا ماس فوا لاكسيليراسيون. داكور. شنو هي القوه اللي عندي هنا؟ شنو هي القوه الوحيده اللي عندي هنايا؟ هي هاد اف سي. هي هذه هي القوه الوحيده اللي عندي. ما عنديش شي قوه واحده اخرى. اذا اف سي اف نسميها غير اف ايت ايغال ا ام. وشنو قلنا لاكسيليراسيون شحال كتساوي؟ هي في او كاري على ار سويفون ان. و اف حتى هي راه سويفون ان ياك. الا رجعتي لا غولاسيون هنايا هاد لا فورس ديال كولومب راه غاديه مع ان. عندها نفس الاتجاه ديال ان. سي بون. دونك لا فورس ديال كولومب حتى هي بامكانك تبع على هذا الشكل. هي الموديل ديال لا فورس دو كولومب فوا ان.
اوكي دونك هنا غادي نشد هذه العلاقه. وي مسيو ديك لا فورس سونتريفيوج ما درناهاش. لا ماشي سونتريفيوج، هذه لا فورس ديال كولومب. لا في البيلون دي فورس ما غتكونش لا فورس سونتريفيوج على حساب دونك انا اعتمدت هنايا خرجتها بلا باز ديال فريني. الا تبعتي اللعيبه ديال لا فورس سونتريفيوج دونك شنو كتقصد ايا كتقصد بان هذا البروبليم هذا اون فيت فاش كيكون عندك موفمون دو روتاسيون كنفترضوا بحال اللي عندي واحد لا فورس، عندك بحال اللي فورس كتجبد لك الالكترون للنوايو وفورس كتبعدو لك على النوايو باش يبقى توجور اون ايكيليبر ياك. هذيك لا فورس اللي كتبعد لك او لا اللي ما كتخليش الالكترون يهبط للنوايو كتسمى لا فورس سونتريفيج. هذيك سي فورس جوست فيكتيف ما كايناش غيالمون. اوكي دونك الا سيبوزيز بان هذيك لا فورس فيكتيف كاينه هذيك الساعه ما كنديرش هذا التريتمون هذا. دونك شنو غادي نستعمل؟ دونك الا خدمت بلا فورس سونتريفيج دونك غادي نسميها اف سونتريفيج. دونك كاين اللي كيدير هذا لو تيب ديال لي ديمونستراسيون. دونك شنو قلنا؟ عندي اون فورس سونتريفيج وعندي اون فورس ديال كولومب ياك نسميها كول باش ما نخلطهاش مع اف سي. دونك انا سميتها اف سي. هذه راه الفورس ديال كولومب ياك. اون فيت بحال اللي عندك ان بروبليم بحال هكا، عندك الالكترون كيدور واحد لا فورس كتحاول تهبطو للنوايو قلنا لا فورس ديال كولومب، وكاينه ان فورس كتحاول تهربو باش ما يهبط لياش النوايو باش يبقى توجور في هذه الاوربيت هذه. يعني هنا شنو غادي نستعمل؟ غادي نستعمل لا سوم دي فورس تيغال كوا باش يبقى اون ايكيليبر خصها تكون تيغال زيرو. وكان ديمونطريو بان لا فورس سونتريفيج هي واحد ام في كاري على ار. هي هذه اون فيت لا فورس سونتريفيج راه هي هاد في او كاري على ار كنضربها في ام بيان سور. اوكي كنلقاو نفس الريزولتا. دونك الا خديتي لا فورس سونتريفيج وكتبتي لا سوم دي فورس تيغال زيرو سا فو دير كو لا فورس ديال كولومب زائد لا فورس ديال سونتريفيج est égal à 0. Ça veut dire que la force de Coulomb est égale à ناقص F ديال سونتريفيج. الا طلعتي الموديل هنا وطلعتي الموديل هنا بالناقص غادي تمشي. اوكي دونك شنو غادي تجيني لا فورس ديال كولومب؟ قلنا هي 1 sur 4 بي ايبسيلون 0 1 sur r au carré، ولا فورس سونتريفيج قلنا هي ام في او كاري على r. اوكي كنطيح في هذه ليكواسيون هذه. نفس القضيه الا تبعت هذه لا ديمارش هذه الا خدمت بلا باز ديال فريني وما هضرتش كاع على لا فورس سونتريفيج غنشوف واش نطيحوا في نفس الغولاسيون ما غاديش نطيحوا فيها. سي بون مفهوم هاد لي دو ديمارش؟ وي مسيو. اوكي دونك حنا تبعنا هاد اللعيبه ديال لا باز فريني ما مشيتش بهاد اللعيبه ديال لا فورس سونتريفيج، حيت كما قلت لكم هاد لا فورس سونتريفيج اون فيت غير بحال فهمتيني، يعني غير ما كايناش شي حاجه سميتها فورس، يعني ماشي غيال، غير كنفترضوها بان بحال اللي عندي واحد لا فورس اللي كتهرب ليا الالكترون باش ما تخليش يطيح لك في النوايو. اوكي دونك كل واحد شنو كيتبع التريتمون. دونك حنا غادي نتبعوا التريتمون اللي درت لكم هنايا. مشيت لكم جبت ليدي ديال لا فورس سونتريفيج، مشيت بلا ميكانيك القانون الثاني ديال نيوتن حتى هذه كتخرج، يعني ماشي بجوج بهم كيخرجوا. اوكي قلنا لا سوم دي فورس ايغال، قلنا بان اف الي سويفون لا نورمال وهذه سويفون لا نورمال. دونك بامكاني ندوز للموديول. دونك اف ايغال ام في او كاري على ار. وشنو هي لا فورس ديال كولوم؟ الموديول ديالها قلنا هي او او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 1 سور ار او كاري. غنختزل بواحد ار هنايا واحد ار هنايا. شنو غادي تجيني ام في او كاري ايت ايغال او او كاري 4 بي ايبسيلون 0 1 سور ار. عقلوا لي على هاد العلاقه. سي بون هاد ام في كاري خرجتها من البروميير لوا ديال نيوتن او لو برينسيپ دوزيام لوا ديال نيوتن برينسيپ فوندامونتال. واش كلشي فهم هاد لا ديمونستراسيون؟ هاد ديمونستراسيون مهمه. كما قلت لكم هاد لاكسيليراسيون علاش كتبتها بحال هاد الشكل في او كاري على ار فوا ان زائد دي في على دي تي سويفونتو. هذه كما قلت لكم كنديروا لها ديمونستراسيون في لا ميكانيك. واش سي بون؟ يا شيماء فاطمه الزهراء حد الان خص ما تبقى حتى شي حاجه. هاد لا ديمونستراسيون كما قلت لكم كيتحطوا. اوكي اوكي نرجع للبوستولا ديال بور. دونك شنو كيقول لي بور؟ نضرب هنايا هاد ام هادي نحيد وحده ونجيب ام هنايا. اوكي خرج هادي دابخي بور ياك. دابخي بور قلنا بان ام في او كاري هي هادي، ودابخي لو فوندامونتال بينا بان ام في او كاري دونك متساويين.
دونك شنو قلنا بان ام في او كاري دابخي بور شحال كتساوي بوستولات بور هادي ان او كاري اش بار او كاري ونديروا ليغاليتي ان او كاري هادي ان او كاري اش بار او كاري سور ام قلنا اوكي دونك نسمي ار تا هو ار ان كبيره ار ان او كاري ار ان او كاري داكور اوكي وهذا تا هو نسميه ار ان حيت قلت لكم من بعد غادي نبينوا بان هذا ار عنده واحد العلاقه بواحد الانديس ان وندير ليغاليتي 1 اي 2 1 est égal à 2 بريم اذا شنو غادي تجيني او كاري 4 بي ابسيلون 0 1 sur Rn est égal à n au carré h bar au carré هاد اللازر كيدوخكم حيدو اوكي n au carré h bar au carré على m Rn au carré تخصص لي واحد ال Rn مع واحد ال R هنا خرجت Rn دونك بهذه العلاقه بينت حسبت Rn 4 بي ابسيلون 0 طلع لي الفوق او كاري غادي تهبط لي لتحت ان او كاري هنايا اش بار او كاري هنايا ولتحت تبقى لي واحد لا ماس دونك هنا بينت لو غيون شحال كيساوي ديال الالكترون وشنو كنلاحظوا هنايا بان هذا لو غيون كيساوي واحد لا كونستانت نسميها ا 0 فوا واحد العدد ان او كاري افيك ا 0 كيسميو ا 0 ولا ا 1 ا 1 جو بونس ا 0 ا 1 واحد كيتسمى لو بروميير غيون دو بور اللي هو 4 بي ابسيلون 0 على او او كاري مقسومه على ام فوا اش بار او كاري اوكي دونك هذا كيتسمى لو بروميير غيون دو بور هو المدار الاول ديال الالكترون اللي هو سميتو قبيله شنو سميتو شكون اللي فكرني اول مدار ديال الالكترون اللي كيكون مرتاح عطيت واحد السميه قبيلات هو لو نيفو فوندامونتال مفهومه دونك دابا بينت بان المدارات ديال الالكترون كنعرف لو غيون ديالهم مثلا اول مدار دونك هذا كنبينو من بعد هو 0.5 ولا 5 اونشترون 0.5 اونشترون اوكي دونك بينت بان المدار الاول اللي كيكون فيه الالكترون هو هذا هذا حيت الا كانت ان تيغال 1 دونك الا كانت ان تيغال 1 هذا غادي يكون هو ا1 اللي هو 0.5 اونشترون ياك الا كانت ان تيغال 2 هذا هو لو غيون الثاني هذا هو R2 دونك هذا هو R1 الا كان لو غيون ان تيغال دونك هنا الا كانت ان تيغال 2 هنا الا كانت ان تيغال 3 هذا هو لو غيون دونك كتستعمل هاد لا فورمول هادي مفهومه كي درت ديمونستراسيون ديال R1 مهمه هادي واش تلفتو ضغطتو شويه ولا مازال مسيو عافاك عاود تشرح لينا هاتي فين بلاصه هنا بارتي الأولى ديري انوتاسيون وريني حيت انا كتبت بزاف ديري انوتي راه كاين تما واحد انوتي بامكانك تكتبي لي في ليكرون ما عطاتش لا ما عطاتنيش دوموندي عطاتني هنا واحد اليد ما عرفتش علاش اوكي ان بو اوكي نرجع لا ديمونستراسيون ياك ديمونستراسيون من الاول اوكي نحطوا دابا البوستولا ديال البور كيما قلت لكم بوستولا فاش كتسمع بوستولا في الماط ولا في الفيزيك سا فيدير شي حاجه اللي انديمونطرابل ما كديمونطراش كنجي كنحطها باش نفسر شي حاجه وهذيك وفاش كنحطها كنكون متاكد من انها صحيحه اللي كنعرف عليها انها هي صحيحه هذيك البوستولا علاش صحيحه حيت الريزولتا اللي غادي تعطيني من بعد غادي يكونوا صحاحين متوالين مع الاكسبيريونس دونك في الفيزيك فوقاش كنقول شي تيوري صحيحه هي اللي كانت كتفسر لك الاكسبيريونس ما كانتش كتفسر لك الاكسبيريونس راه غلطه اوكي دونك بور غادي يحط لي هذا البوستولا كيقول لي بان المومون سينيتيك اوربيتال اللي هو هذا ال هذا الموديل ديالو كيساوي واحد العدد ان في اش بار قلت لكم واحد لا كونستانت سميتها لا كونستانت بلانك مقسومه على جوج بي هي هذه
اوكي او كاين اللي كيكتب ان اش سور 2 دونك كاين اللي كيكتب ان اش سور 2 بي نيشان. اوكي دونك هذا بوستولا حطها ليا انا. شنو جبت من هذا البوستولا؟ خرجت هذا الموديل ديال ال. الموديل ديال ال هنايا هو الموديل ديال هذا. وشنو هو الموديل ديال ار فيكتوريال في؟ نورمالمون هو الموديل ديال ار هو الموديل ديال في هو الكوسينوس الزاويه بيناتهم ياك. وشنو هو الكوسينوس الزاويه ما بين ار هو هذا هو لوغيون، هذا هو ار ياك. وفي هي هذه الكوسينوس بيناتهم بي سور 2. لا هذا البرودوي فيكتوريال اش كنقول انا برودوي سينوس. هنا سينوس ديال الفا والسينوس ديال الفا est égal à pi sur 2. دونك شنو هو الموديل ديال هذا الشيء؟ الموديل ديال ار فيكتوريال في راه هو ار هو الموديل ديال ار هو الموديل ديال في اللي هو ار فوا في ياك. هاد ار فوا في سي بون. وكنضرب في لاماس، ها هي لاماس عندي هنا. دونك من هنا من هذه العلاقه غادي نحاول نعزل في ياك. من هنا لهنا عزلت في، ومن هنا لهنا درت في او كاري ضربتها في لاماس. علاش حسبت ام في او كاري؟ حيت في الاكسبريسيون اللي غادي نخرج من بعد غادي نلقى ام في او كاري وندير ليغاليتي. من الافضل نخدم ام في او كاري. سي بون وي داكور. دونك هاد الريزلتا خرجتها ابارتي من البوستولا. دابا غادي نمشي شويه لا ميكانيك. عندي الكترون كيدور، واحد البو ماتيريال كدور على كدير ليه واحد الموفمون سيركولير. اوكي دونك هذا الموفمون سيركولير قلت لكم باش نوصفو باش نكاركتيريزيه خصنا نستعمل واحد لاباز سبيسيال اللي كتسمى لاباز فريني. لاباز ديال فريني فيها جوج ديال لي فيكتور نورمال فيكتور طونجونسيال. الفيكتور طونجونسيال ça veut dire tangente de trajectoire. Vecteur normal ça veut dire normal trajectoire dirigé vers le centre. C'est ce qu'on ضروري حيت هنا عندي جوج ديال لي فيكتور لي نورمال. تقدر تعتبرها فيكتور نورمال ياك، ولكن ماشي ديريجي فيغ لو سونتر ديال الدائره. كما قلت لكم هاد لابارتي هادي غادي نديطايها في الميكانيك فاش نوصل للموفمون دو روتاسيون. اوكي دونك كنديمونطريو فاش كنخدم بلا باز فريني كنديمونطريو هاد لا غولاسيون هادي. لاكسيليراسيون ايت ايغال ا في او كاري سور ار فوا الفيكتور نورمال زائد لا ديريفي ديال لا فيتاس بارابور او طون فوا لو فيكتور طونجونسيال. لا فيتاس الي كونستانت ça veut dire الديريفي ديالها ايت ايغال ا زيرو مشات ليا. غتبقى ليا لاكسيليراسيون ايت ايغال ا في او كاري سور ار فوا لا نورمال. سي بون. دابا غادي نستعمل لو برينسيپ فوندامونتال. لا سوم دي فورس ايت ايغال ا ام ا. شنو هي لا فورس الوحيده اللي عندي هنايا فيكم؟ هي القوه ديال كولومب. هي هذه لا فورس ديال كولومب. التعبير ديالها كنعرفها هي 1 سور 4 بي ايبسيلون 0 فوالا الموديل ديال لا شارج ديال البروتون حيت انا عندي بروتون والكترون مقسوم على ار او كاري لوغيون او كاري. اوكي دونك كندير هاد لا غولاسيون كنعوض كل حاجه بقيمتها. انا عوضت لا فورس بقيمتها وعوضت لاكسيليراسيون بقيمتها. شنو غادي ندير؟ غادي نحاول نعزل ام في او كاري. هاد ام في او كاري اللي عندي هنايا اولا راه معزوله لراسها. فاش غادي نختزل بار هنايا وار هنايا غتبقى لي هاد لا غولاسيون. وديمونطريت قبيلات بان ام في او كاري كتساوي في نفس الوقت ان او كاري اش بار او كاري على ام ار او كاري. سي بون. اذا غادي ندير ليغاليتي دابا. هادشي اللي فوق كيساوي هادشي اللي تحت. دونك غتجيني هادشي اللي هنايا كيساوي هادشي اللي هنايا. غادي نختزل بواحد ار ان هنايا. هاد ار ان هادي مع وحده من هادي. دونك كتبقى لي هاد لا غولاسيون. دونك هنا شنو ديمونطريت؟ حسبت لو غيون ديال شاك اوربيت. يعني الا كان الالكترون في هاد الاوربيت هادي يعني ان شحال تكون كتساوي؟ الا كان في الاوربيت الثانيه غادي نجي لهنا غادي نعوض ان ب2. الا بغيتي تعرف لو غيون فاش كيكون مثلا الالكترون في هاد الاوربيت هادي يعني ان تيغرا 3 تجي لهنا ان وتعوضها ب 3. سي بون. من بعد الحساب الاخر جو بونس غادي نقطع حيت بان لي حتى ضبطوا هاد لي كالكول هادو تفهموا هاد لا نوسيون هادي عاد ندخلوا الانرجي حيت اللي كيهمني انا من بعد هو الانرجي. غنشوفوا الانرجي اللي فيها واحد لا سوربريز. سي بون. وي اوكي كاين دي كيسيون ما عرفتش واش نكملوا على الانرجي. نديروا الانرجي سينيتيك بعدا بلاتي نكملوا على الانرجي سينيتيك سهله شي شويه. عاد نحسب الانرجي. دونك شنو كنعرف بان الانرجي توتال ديال الالكترون شنو هي؟
كتنقسم لجوج، هي الانرجي سينيتيك زائد الانرجي بوتونسيال ديالو. الانرجي سينيتيك شنو هو التعريف ديال الانرجي سينيتيك؟ 1 demi mv carré. هو 1 دومي ام في او كاري. هي بانت لي عاوتاني واحد ام في او كاري، غادي نرجع لهنا غادي نعوضها بقيمتها. غنختار هاد لا غولاسيون اللي فيها الان. اوكي دونك كتجيني هي 1 دومي ام في او كاري، قلنا شحال كتساوي؟ هي ان او كاري اش بار او كاري على ام اخ ان او كاري. دونك هنا بينت بان الانرجي سينيتيك حتى هي كديبوندي بهذا العدد ان. داكور اوكي. بالنسبه للانرجي بوتونسيال، شكون اللي عاقل على لا فورمول ديال الانرجي بوتونسيال؟ Moins E au carré 4 sur 4 pi epsilon 0 R. اوكي كي درتي جبتيها؟ من لا فورمول من هذيك نورمالمون كتجبد من لا فورس كتكون لا لوا فوندامونتال. وي دونك كاين اللي كيعقل عليها من لا فورس، مي من الافضل تعقلوا على يعني على لا فورمول ديالها. دونك هي عندها واحد العلاقه بلا فورس، يعني هي لانتيغرال، نديرو هي لانتيغرال ديال لا فورس فوا ار. اوكي دونك هكا كنجبد لي اون فيت لا فورس كنقول بان il dérive d'un potentiel، ça veut dire est égal à la dérivée ديال او بي par rapport à r suivant مثلا واحد الفيكتور unitaire e. اوكي دونك كنحاولوا نخرجوا من هنا او بي شحال كتساوي ار مناش كتفاري. دونك شنو هي التعريف ديال الانرجي بوتونسيال فيزيكمون؟ هي شحال الانرجي، شحال غادي تخسر ديال الانرجي باش تجيب الكترون من لانفيني، تجيبو من لانفيني وتحطو في واحد لوربيت، مثلا هاد لوربيت هادي. هذا هو التعريف، يعني هي الانرجي نيسيسير باش تجيب ان الكترون من لانفيني وتحطو في اون سيغتان اوربيت ار. دونك عليها كنديروا لهاد ليكسبرسيون سو فورم ديال لانتيغرال. داكور وغادي نعوض لا فورس ديالي و ار ديالي. دونك شنو هي لا فورس د كولومب اللي عندي هنايا؟ دونك الانرجي من لانفيني حتى لار، حتى لواحد لا ديستونس ار. لا فورس قلنا هي او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 1 سور ار او كاري، ونضربها في ار. شنو هو ار؟ هو ار نيت، وبجوج بيهم تسويفوا لا نورمال. دونك البرودوي سكالير غيكون هو لو برودوي سكالير ديال لي نورم ديالو. اوكي هاد اف فوا ار، هادي سويفون ان وهادي سويفون ان. شنو هي فيكتور ار؟ راه هي الار فوا لا نورمال. وشنو هي اف ديال كولومب؟ قلنا حتى هي كتساوي اف في سي فوا لا نورمال. جو بونس هنا عندي واحد الموا لو غيون، وي لو غيون اللي سويفون ناقص ان ماشي ان. هنا عندي واحد ناقص ان، دونك هنا تبان لي واحد الناقص هنا فوا ديد ار بيان سور. بلاتي ديد ار، هادي ديد ار. اوكي دونك كتستعملوا هاد لا فورمول، غادي تانتيغري، غادي تمشي لك هنا راه عندك واحد ديد ار بحال اللي عندك هنا واحد الفاريابل اللي هو ار. شنو هو لانتيغرال ديال 1 سور اكس او كاري؟ فاش كتكون عندك 1 سور اكس او كاري لانتيغرال ديالها هو ناقص 1 على اكس. دونك الا كانت عندك هنا ديد اكس، دونك الا كانت عندك ديد ار على ار او كاري حتى هي نفس لا فورمول غادي نستعمل ديد ار على ار او كاري. شنو هو لانتيغرال ديالها؟ هو ناقص 1 على ار. بيان سور كاين واحد لا كونستانت، بليزيون كونستانت باش تكونوا ماتيماتيكمون هما هذوك. سي بون. هنا في لا ديفينيسيون كاين واحد الموا، هنا كاين واحد الموا. اذا هنا غادي تمشي لي الموا حيت كاينه. دونك غير باش نعاود نكتب لكم هاد لي فورمول. عندي ار، غنعاود نحط لكم في الشكل ار باش تعرفوا علاش كيساوي ناقص ار فوا ان. ار هي عندي الالكترون هنا ياك، هذا هو الالكترون ديالي. شنو قلنا؟ الفيكتور نورمال، الفيكتور نورمال داخله في هذا الاتجاه هذا، وهذه هي ار. ار هي هذه المتجهه هذه. اذا شنو كنلاحظ؟ كنلاحظ بان ار راه العكس ديال ان، يعني ار خصني نكتبها على هذا الشكل، هي ناقص ار سيفون ان. سي بون؟ مفهوم علاش ناقص تما؟ كاين دي كيسيون؟
وهاد الناقص هذه ديال لا فورمول. نقدر نكملوا الانتيغرال كامل. وي دونك نكملوه. يلا سير غنخرجوا هادشي كامل كونستون او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 l'intégral ديال دي ار على ار او كاري. سي بون. دونك شنو غادي تجيني l'intégral ديال دي ار على ار او كاري؟ هو قلنا ناقص واحد على ار بلوس ان كونستانت. ديك لا كونستانت يمكن اللي نديرها في الاخر كنقول هي زيرو. اوكي كنبدا نحدوا لا كونستانت في الانرجي بوتونسييل كنعطي الار ايتيغال على لانفيني نلقى بان لا كونستانت ايتيغال على زيرو. مفهومه لحد الان؟ دونك الا بغيتي تخرج لا كونستانت من الانرجي بوتونسييل في لا ميكانيك كنستعمل ار. فاش كتمشي لك ار كنعرف بان الا مشات ليا ار لانفيني الانرجي بوتونسييل كتكون ايتيغال على زيرو. غادي نستعمل هاد لا كونديسيون هنايا. شنو غادي تجي الا صيفطتي ار لانفيني شنو غادي تجي؟ كتجيك او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 ناقص 1 على لانفيني اللي هي 0 بلس لا كونستانت ديالك. هادشي كامل خاصو يكون كيساوي زيرو ياك؟ شنو معنات الانرجي بوتونسييل بعدا قبل ما علاش كتساوي زيرو؟ شكون كيقول لي علاش كتساوي زيرو؟ علاش الانرجي بوتونسييل كتساوي زيرو؟ دونك خصني الدراري بقى تردوا البال مع لي ديفينيسيون مع لي تان في الفيزيك. راه خصني اي حاجه خصني نعرف شنو كتعني. اوكي شنو معناتها بعدا انرجي بوتونسييل؟ دونك انرجي بوتونسييل ديما ديروا في دماغكم هي الانرجي بحال اللي قلتي الانرجي ديال لانتيراكسيون. ايماجيني عندك جوج ديال لي بارتيكول ياك بجوج بهم شارجي كتكون بينهم واحد لانتيراكسيون صافي كاين بيناتهم واحد لا فورس ديال كولومب. الا ديتي وحده ديتيها لانفيني ديتيها للتالي ديال الكون واش تبقى تحس بهذيك الوحده اللي خديتي في الارض ولا ما تبقاش تحس بها؟ يلا جاوبوني. عندك جوج ديال لي شارج في الاول كانوا وحده قدام وحده بيناتهم غادي تكون واحد لانتيراكسيون ياك لانتيراكسيون ديال كولومب. الا جديتي دابا وحده خليتيها في الارض وحده ديتيها التالي ديال الكون واش تبقى بيناتهم شي ليزون؟ وي لا ما غتكونش. اذا كنقول بان الانرجي بوتونسييل ايكال زيرو فاش كتكون ار طون فيغ لانفيني. هادشي علاش الانرجي بوتونسييل فاش كتمشي ار لانفيني يعني لا ديستونس ما بين لي دو بارتيكول كتكون بعيده كبيره بزاف سافي دير الانرجي بوتونسييل يعني لانتيراكسيون ما كايناش بيناتهم. اسكو سي كلير؟ اذا من لهنا الا كانت الانرجي بوتونسييل كون ار طون فيغ لانفيني ايكال زيرو دونك كنستعمل هاد لا غولاسيون كنبين بان لا كونستانت ايكال زيرو. هاد لا كونستانت اللي درت هنا ايكال زيرو دونك كتبقى ليا موان او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 1 sur R حنا سمينا Rn. داكور دونك هذه هي الانرجي بوتونسييل. والانرجي توتال شحال كتساوي؟ قلنا هي الانرجي بوتونسييل زائد الانرجي سينيتيك. الانرجي بوتونسييل قلنا هي ناقص او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 Rn زائد الانرجي سينيتيك حسبتها الفوق هي 1 دومي. دونك هنايا اوكي دونك حتى هنا غادي نحاولوا نكتبوا ار ان. دونك كنعرف بان ار ان شحال كتساوي ياك ديجا خرج ار ان ها هي. دونك مره كنكتب غون ار مره نكتب بيتيت ار. دونك نتوما دونك هاد ار ان هذه غادي تعوضها لتحت تعوضها هنايا. داكور وغادي طيح فورمول والانرجي سينيتيك كنكتبها. دونك كنحط الانرجي سينيتيك قدامي 1 دومي ان او كاري اش بار او كاري 1 دومي ان او كاري اش بار او كاري على ام ار ان او كاري. داكور هنا عندي 1 sur ار اوكي. الانرجي سينيتيك عندي ار ولا ار او كاري في الانرجي سينيتيك ام في او كاري. نرجعوا للانرجي سينيتيك حيت جو بونس 1 دومي. هنا علاش كتبت ار او كاري ام في او كاري شحال كتساوي ام في او كاري؟ ها هي ام في او كاري هي او كاري على 4 بي. ما نستعملش هاد لا غولاسيون نستعمل لا غولاسيون الاولى او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 على ار ان. دونك نخلي هذه نزيد نكتب كتساوي 1 دومي او كاري على 4 بي ايبسيلون 0 او كاري على 4 بي ايبسيلون 0. علاش انا نقول لكم علاش 1 sur ار ان.
1 نسميها بوتي ار ان. اوكي دونك هنايا ما غاديش نستعمل هاد لا غولاسيون، نستعمل الثانيه 1 دومي 1 sur 4 بي إبسيلون 0 او كاري 1 sur ار ان. واش هاد جوج بامكان يحسبوا ولا ما يحسبوش؟ هنا 2 في 4 شحال كتساوي 8. هنا بي، هنا هادي راه نفس لا غولاسيون ياك، نفس لا كونستونت. غير هنايا هنا راه عندك غير 1 دومي، خليها هكا احسن 1 sur 4. اوكي دونك شحال كتساوي هذه؟ هنا عندك ناقص 1 زائد 1 على 2 اللي هي ناقص 1 على ناقص. دونك ناقص 1 دونك نمشي غير بشويه. ناقص 1 زائد 1 على 2 اللي هي ناقص 1 على 2 فوا او كاري على 4 بي إبسيلون 0 ار ان اللي هي ناقص 1 على 2 او كاري على 4 بي إبسيلون 0 فوا ار ان. دونك انا عارف هاد لي ديمونستراسيون في الاول راه كيدوخوا، دونك جو بونس غادي نحبس هنايا. هاد الانرجي حتى نعاودها دابا، نعاودها لكم حتى تشدوا هادشي كامل، ضبطوا لي هاد لي فورمول اللي درت كامل باش نزيدو نكملوا. حيت انا اللي كيهمني هو خصني نبين بان الانرجي توتال حتى هي كديبوندي بواحد العدد ان، وحتى هي كنقول بان الانرجي الي كونتيفي. ça veut dire quoi quantifier؟ ça veut dire ما يمكنلاش تكون كونتيني. سي بون؟ دونك ما هادشي كامل خصني وي. واش من هاد لينيرجي توتال لقيناها نيجاتيف كنقولوا باللي ليليكترون بيردو لينيرجي؟ داكشي علاش قلنا سي كونتراديكتوار باسكو ليليكترون فا سيكرازي مع لو نوايو. لا ماشي مهم بوزيتيف ولا نيجاتيف، هذا غير دي كونفونسيون ياك. دونك في لاتوميستيك دونك في الثيرموديناميك فاش كتكون الانرجي بوزيتيف كنقول بان لو سيستيم الى هو خدا الانرجي. فاش كتكون الانرجي نيجاتيف يعني لو سيستيم الى بيردو د الانرجي. في لاتوميستيك فاش تكون الانرجي نيجاتيف غادي نقول بان الالكترون الي اتاشي على لاتوم، كنقول بان الالكترون الي ليي. وفاش كتكون الانرجي بوزيتيف كنقول بان الالكترون هرب ليا من لاتوم يعني ولا ايونيزي يعني مشى. دونك فاش تشوف هادو بوزيتيف نيجاتيف غير سو سون غير دي كونفونسيون ياك، غير علاش اتفقوا العلماء وكنحطوا هنايا. علاش قلت لكم كاينه كونتراديكسيون هنا؟ خلاص ما كاينش شي كونتراديكسيون، هادشي راه كامل غادي توقف مع ليكسبيريونس. يعني بهادشي اللي كندير دابا غادي نلقى هاد لي لوا امبيريك اللي هما لي لوا دريتس وبالمر ما نساهمش. هاد لوا بالمر وهاد رايدبرغ انطلاقا من هادشي اللي كندير دابا مع بور خصني نطيح في هاد لي لوا هادو، حيت دوك لي لوا سون امبيريك يعني جبدناهم من ليكسبيريونس، خصهم يكونوا فري. سي بون؟ علاش قلت لكم لا سوربريز كاينه هي في هاد الانرجي اللي كونتيفي. انا نقول لكم علاش الانرجي كونتيفي، علاش مشكل كاين هنايا. ماشي مشكل، علاش ماشي لوجيك في وجهه النظر ديال الانسان. عندك الكترون ياك، الكترون قلنا فاش غادي نيكسيتي خصو يدوز من واحد لو نيفو لواحد لوربيت. دابا سميناهم هادو سميناهم دي زوربيت ياك، عقلتوا على السميه. من بعد غادي نسميهم دي زوربيتال. اوكي هادو دي زوربيت. نورمالمون واحد الالكترون باش يدوز من هاد لوربيت كاركتيريزي بواحد ان. دابا غادي نسمي ان هو حيت قلنا لو غيون باش كيديبوندي بان. صافي غير الا كانت ان تيغال 1 غادي نكون هنايا، ان تيغال 2 غادي نكون هنايا اكسيتيرا. سي بون؟ دونك باش يدوز ليا الالكترون من ان تيغال 1 ل ان تيغال 2 شنو خصو يدير؟ واش خصو يدوز ليا من هادشي كامل هاد لي زيتا كاملين باش يوصل ليا لهنا او لا؟ دونك غنمشيو بلوكا الاولى. نفترض بان الالكترون باش يدوز من هذا النيفو لنيفو غادي يبقى يدور حتى يوصل لهنا ياك، حتى يوصل لهذا النيفو. دونك هذا هو الاحتمال الاول. شنو هو المشكل اللي كاين في هذا الاحتمال؟ واش الانرجي هنا خصها تكون كونتيني ولا ماشي كونتيني؟ خاص الانرجي تكون كونتينيو باش يدير هاد كونتيني، الباركور. حيت الانرجي عندها علاقه بار. بما ان الشعاع هذا المسار هذا اللي خدا الي كونتيني صافي خصها الانرجي غادي تكون كونتيني. سي بون؟ ça veut dire quoi l'énergie n'est pas continue. donc هذا هو المشكل. ça veut dire بان الالكترون فاش كيبغي يدوز من واحد المسار لواحد المسار كيدير واحد الحاجه. دونك اي حاجه غريبه في الفيزيك غادي نبقى نطرحوا عليها لو تيرم كوانتيك كيتسمى لو سو كوانتيك. ça veut dire كيختفي من نيفو ان تيغال 1 وكيظهر ليا في هذا النيفو ان تيغال 2. هذه معنات كوانتيك.
دونك اي حاجه بيزار في لا فيزيك غادي نبقى نزيدو واحد لو تيرم كوانتيك تما. واش فهمتوا هاد ليدي؟ دونك ايماجيني، دونك عندي واحد الفينومين واحد اخر في لا فيزيك كوانتيك، عندي واحد الانسان هنايا نورمالمون باش يخرج باش يجيني لهنا شنو خصو يدير؟ خصو يطلع ليا من هادشي كامل عاد يوصل ليا لهنا. في لا فيزيك كوانتيك عاوتاني كاين واحد الحاجه غريبه بحال هذه، بحال هاد لوسو كوانتيك، بان الالكترون بامكانه يكري واحد لو تونيل ويخرج ليا من هنا. سي بون، هي فيزيكمون امبوسيبل، ماشي في لا فيزيك كلاسيك. دونك هنا من بعد غادي نشوفوا كاين لا فيزيك كلاسيك وكاين لا فيزيك مودرن. اوكي، دونك فهمتوا هاد لا نوسيون علاش كونتيفي فيها مشكل او علاش ما يمكنناش نيماجينيوها؟ حيت فريمون الالكترون كيختفي ليا من هنا، ما كيبقاش يبان ليا حتى كيظهر ليا هنايا. ما يمكنلوش يدوز ليا من هذا المسار، ما يمكنلوش يدوز نيشان من هنا. الا داز ليا من هذا المسار خص تكون لينيرجي كونتينيو. دونك باش نفسر هذه القضيه خصني نتقبل هذه، ما عندي ما ندير، خصني نتقبل هذه القضيه. الكترون فاش يبغي يدوز من دار لدار ولا من طابق لطابق غادي يختفي وغادي يبان ليا في الطابق الثالث. دونك هادشي راه كتشوف افلام ديال سيونس فيكسيون، اون فيت راه ماشي سيونس فيكسيون، هذيك راه هي لا سيونس فيزيك او بلي اكزاكتومون هي لا فيزيك كوانتيك. سي بون، هاد لي زيدي هادو ما دوخوكم شي شويه في لي كالكول. دابا نرجع لهم في شي اكزرسيس ضروري. ماشي غير نقدروا نعاودو هذيك الفورمول دو بالمار، فورمول ديال بالمر مالا نقدروا نعاودو لا ديمونستراسيون. بالمر وريدبرغ قلنا هادو راه امبيريك. سا فيدير كوا امبيريك؟ سا فيدير جبتهم من ليكسبيريونس اللي عطاتني هادشي، ماشي كديمونطرا. واش فهمتيني؟ بالمر وريدبرغ لاحظوا بان لا لونغور دوند لاندا كتكتب على هذا الشكل هذا. دونك الا بغيتي تعرف شي حاجه امبيريك، مثلا كي درنا لقينا لا لوا او دوم، لا لوا دوم شنو كندير؟ كنشد لو في مع لو كورون، ياك كنشد العبار، كنشد واحد لا ريزيستونس مثلا، كنحسب في واشاك فوا كنحسب لو كورون اللي فيها وكنبقى نطراسي لي بوين. شنو كنلاحظ بان هاد لي بوين كاملين كي لاصقين في واحد المستقيم، وديفينينا بان لابون ديال هذاك المستقيم هي لا ريزيستونس، وبينا بان في ايكال ار اي. ماشي بينا من الابارتي من ليكسبيريونس، بينا بان في كتكتب على شكل ار اي. نفس القضيه ديال بالمر وريدبرغ وريتز، بينوا بان لاندا فهمتيني كتكتب على هذا الشكل هذا. المشكل هو واش كاينه شي تيوري اللي غادي تفسر لي هذا الشيء، علاش كتكتب هذه لا فورميل على هذا الشكل هذا. سي بون. رودرفورد لقينا ليشيك ديال رودرفورد، ما امبوسيبل، ما طحناش في هذا الشيء هذا. بور باش يحسن الموديل ديال رودرفورد غادي يقول بان لي زيليكترون كيدوروا في واحد لي زوربيت بيان بريفيليجي، يعني واحد لي زوربيت ما يمكنش يتواجد من غير هذوك الاوربيت. يعني الالكترون ما يمكنش يكون في شي قنت هنايا، شي قنت في هذا، يا اما غادي يكون هنايا، يا اما غادي يكون هنايا، يا اما غادي يكون في الاوربيت الثالثه اكسيتيرا. شي حاجه اللي هي كونتيفي، علاش سميناها كونتيفي او لا ديسكريت. سي بون. كما قلت لكم لي فورمول دابا نرجع لهم، دابا نعاود لي ديمونستراسيون في شي اكزرسيس. غير اللي بغيت نفهم هنا واش فهمتوا ليدي علاش طالعه هنايا كامله في هاد لا سيونس هادي. بدينا بلي كونستيتيون ديال لاطوم، دزنا رودرفورد اعتمد على الالكترومagnétisme، لقينا عنده مشكل مع الالكترومagnétisme. دزنا الموديل ديال بور باش يحسن الموديل ديال رودرفورد غادي يقول بان الالكترون كيدور غير في واحد المسارات محدده سماهم دي زوربيت. اوكي، غادي نديمونطريو بان الانرجي كتكون كونتيفي، يعني كتكتب على شكل واحد العدد فوا ان او ان او كاري ولا مقسوم على ان، ممكن واحد ان تما عدد صحيح طبيعي. شنو كاين عاوتاني باقي؟ لو موديل كوانتيك هو يقدر ندخلوا الحصه الجايه. مازال شويه د لا فورس ولا والو؟ واش مفهوم هادشي؟ كما قلت لكم هاد لا ديمونستراسيون ديال هذه دابا نديرها لكم في الموفمون دو روتاسيون في الميكانيك، غنديمونطريو بان لاكسيلاسيون كتكتب على هذا الشكل هذا. دابا خلينا غير في لا شيمي، واش هادشي كامل اللي درنا هنايا واش مفهوم؟ بيان سيغ خصكم تعاودوا هادشي، حيت اول مره غادي تشوفوه ضروري تعاودوا هاد لي كالكول هادو.
Est-ce que c'est bon? Quelle des questions? واش كنزرب دونك بويسك هذه اول حصه نسول واش كنزرب. كنزرب غادي في الريت مزيان دونك اوكي دونك هذا الجروب كما قلت لكم راه خاوي دونك بقيت العمر رجل. باغ كونطخ لا ليزون شيميك بروف الشيمي تقدر ما تبداش معكم دونك نقدروا نديروها غير ان موا في لا شيمي دونك على حساب البروف الشيمي واش باغي تكمل مع جروب ديال 4 ولا لا حيت ماشي انا اللي شاد الليزون انا شاد غير لا بارتي فيزيك هذه اللي فيها شويه ديال لا فيزيك دونك كاينه بروف الشيمي اللي غادي تبدا في الاس 2 في الدوزيام موا دونك الا كانوا الجروب في 4 حاولوا تبروفيتيو بعدا او موا مع هاد 4 ديال لي سيونس اللي درنا دابا حيت تقدر ما تكونش لا ليزون غير احتمال وصافي باش ندير لكم بالكم. بالنسبه لا ميثود دو طرافاي نعاود نفكر بها غتعاود هاد لا سيونس هادي الا ما فهمتيش شي حاجه في الفيديو مثلا او في البي دي اف كتسكانيها وكتحطها في الجروب ديال واتساب وكناقشوا عاوتاني تما في الجروب ديال واتساب حطها في الجروب ديال واتساب ماشي في البريفي. البريفي دابا راه عندنا راه بلا ما نقول لك راه شي 1000 ميساج دونك نقدر ما نشوفهاش دونك من الافضل تحطها في لي جروب بريفي ونديسكوتيو تما لي زيدي. بالنسبه لا سيونس اون فوا غادي تاورجيسترا دابا لحد الان مازال كاين واحد المشكل في السيت سواء غادي نحطها في يوتيوب ليان بريفي ونصيفطها لكم سواء حتى ندوزها نحطها في السيت وندوزها لكم دونك اللي بغيتو. اوكي الشباب الشبيبه وتصيفطوا لي لو كور ديالكم بجوج باش نعرف شنو كاين. وي دابا نعطيكم دي زيكزارسيس في وسط السيمانه دونك دابا نصيفط لكم اكزارسيس ديال هاد لابارتي الموديل ديال البور نشوف واش فهمتي شي شويه فيها غير لي كيسيون دو كور بزاف باش السيمانه الجايه او موان تكونوا ضابطين لي هاد لي كالكول هادو وفيه واحد الريزومي دابا نصيفط لكم واحد الريزومي حتى هو فيه ريزومي ديال هادشي كامل. اوكي دونك ما غاديش نخليكم بلاش غادي يكون عندكم كلشي. اوكي يلا باقي دي كيسيون دونك هاد لو جروب خاوي حاولوا تبروفيتيو لو ماكسيموم دونك جروب خاوي سافي دير بحال اللي كدير سيونس انديفيديال خصك تخرج فاهم 100% ما تخلي حتى شي بوان نوار مازال فاش يكون الجروب فيه 20 ولا 30 يقدر واحد يحشم اما بين 4 ولا 5 الناس خصكم تخرجوا فريمون بارفي. داكوغ الشباب اوكي يلا نخليكم بون سواري والى اللقاء. مرحبا.